لا انا بعرف اصوص وانا حلو قوي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ابطال في كل مكان، اسكندريه الاصوات، معكم مستر محمد سامي. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكه المقربين، قولوا امين. اهلا بكم ابطال ثالثه اعدادي، ابطال الشهاده الاعداديه، حبايب قلبي. احنا جايين النهارده نشرح درس الكشوف الجغرافيه لقارات العالم الجديد بكل تفاصيله، بكل حكايته، بكل اسئلته. جاهزين يا ابطال نبدا المهمه؟ يلا بينا. الكشوف الجغرافيه ابطال بيقول لك بدات اوروبا حركه كبرى من الكشوف الجغرافيه. بدات اوروبا حركه كبرى من الكشوف الجغرافيه. قبل اي حاجه تعالوا نعرف يعني ايه الكشوف الجغرافيه. الكشوف الجغرافيه هي رحلات بحريه قام بها الاوروبيون. يبقى هي رحلات بحريه قام بها مين؟ الاوروبيون يا مستر، برافو. بدات في القرن الخامس عشر الميلادي، بدات في القرن ال15 الميلادي. يبقى هي رحلات بحريه قام بها مين؟ الاوروبيين يا مستر، برافو. بدات امتى؟ بدات في القرن الخامس عشر الميلادي، في القرن ال15 الميلادي يا مستر، لاكتشاف طرق بحريه جديده. كانوا عاوزين يدوروا على طرق بحريه جديده، ومناطق كانت مجهوله لهم من العالم، ومناطق ما كانتش معروفه لهم من العالم. يبقى دي تعريف الكشوف الجغرافيه، هي رحلات بحريه. رحلات يا ابطال؟ بحريه قام بها مين؟ الاوروبيون يا مستر. اقول لك صح وغلط؟ رحلات بحريه قام بها الافارقه؟ غلط، الاوروبيون. طب بدات امتى؟ بدات في القرن الخامس عشر الميلادي، في القرن ال15 الميلادي. تمام يا ابطال؟ لاكتشاف طرق بحريه جديده. كانوا عاوزين يدوروا على طرق بحريه جديده، ومناطق كانت مجهوله مش معروفه لهم من العالم. ده تعريف مهم جدا، لازم تبقى عارف يعني ايه كلمه الكشوف الجغرافيه. رحلات بحريه، رحلات يا ابطال؟ بحريه قام بها مين؟ الاوروبيون يا مستر. طيب بدات في القرن الكام؟ ال15 يا مستر، لاكتشاف طرق بحريه جديده. طرق بحريه جديده ومناطق كانت مش معروفه لهم، مجهوله لهم من العالم. ده تعريف الكشوف الجغرافيه. مهم مهم مهم، التعريف مهم، مفيش هزار، لازم تذاكره كويس. تعريف الكشوف الجغرافيه هنقول على بعض، يلا بينا. يعني ايه الكشوف الجغرافيه؟ هي رحلات بحريه. رحلات يا ابطال؟ بحريه قام بها مين؟ الاوروبيون يا مستر. بدات في القرن بدات في القرن ال15 الخامس عشر الميلادي، لاكتشاف لاكتشاف طرق بحريه جديده ومناطق كانت مجهوله لهم من العالم. يلا نكمل مع بعض. بدات اوروبا، يبقى اللي بدا مين يا ابطال؟ اوروبا يا مستر، برافو. حركه كبرى من الكشوف الجغرافيه شملت مناطق لم تكن معروفه بالنسبه لهم، مناطق ما يعرفوهاش، عاوزين يروحوا يعرفوها بقى. وقد ساعد المستكشفين على القيام برحلات بحريه عديده بعض العوامل. في عوامل نجحت المستكشفين بتوعت اوروبا، عوامل تعال نشوفها مع بعض. ايه بقى العوامل؟ اول حاجه عندي رقم واحد التقدم في علم الرياضيات. ادي واحد، علم الرياضيات وعلم الفلك وعلم الجغرافيا. يبقى تاني، ساعد المستكشفين ان هم يقوموا بالرحلات عديده. اول حاجه التقدم، التقدم في علم الرياضيات وعلم الفلك وعلم الجغرافيا. واحد يقول لي لحظه بقى، قول لي كل واحده علاقته بالكشوف الجغرافيه. عينيا. بص، الرياضيات دي عشان يقيسوا بها المساحات والمسافات والحاجات دي كلها، وخطوط الطول ودوائر العرض عباره عن ارقام، فمحتاجين علم الرياضه يا مستر. طب الفلك، النجوم والكواكب والنجوم اللي هم بيمشوا من خلالها بيهتدوا بيها، حركه النجوم، يبقى علم الفلك مهم. الجغرافيا علشان يعرفوا المكان اللي هم بيدرسوه، يدرسوا المكان كويس. الجغرافيا دي بتدرس المكان، الحاجات اللي على المكان، الجبال والهضاب والحاجات دي كلها. يبقى الثلاث علوم دولت ساعدتهم. وكمان الجغرافيا ان الارض كرويه، ده برضو حاجه تقدم الجغرافيا. يبقى ثلاث علوم ساعدوهم. علم يا مستر؟ الرياضيات، الفلك، الجغرافيا. التقدم ثلاث علوم، هم يا ابطال؟ الرياضيات، الفلك، الجغرافيا. كمان تطور رقم 2 دي بقى يا ابطال، تطور السفن. السفن بقت عملاقه كبيره، تعرف تمشي في الامواج، امواج المحيطات الكبيره. فالسفن بقت عملاقه وضخمه ومجهزه. والادوات الملاحيه، الادوات الملاحيه زي البوصله اللي بيستخدموها والحاجات دي اللي بتحدد الاتجاه. دي كلها مما اسهم في تحديد الاتجاهات والمواقع بدقه. عرفوا ان هم ماشيين في البحر هيعرفوا يحددوا الاتجاهات بدقه. يبقى تاني، المستكشفين اللي هم بتوع اوروبا عرفوا ان هم يروحوا اماكن عديده، ساعدهم في ذلك عوامل يا مستر؟ 2، التقدم في علم في علم الرياضيات
الفلك، الجغرافيا. ها، التقدم في علم ايه؟ قول لي كده معايا. ها، الرياضيات، الفلك، الجغرافيا. برافو. ودوت كان من احد عوامل نجاح المستكشفين ان هم يوصلوا كده. اهو بيقول لك وكان ذلك من اهم عوامل نجاح الايه؟ الرحلات ديت. طيب تطور ايه يا ابطال بقى؟ تطور عندنا حاجتين، السفن والادوات الملاحيه. السفن والادوات الملاحيه. طيب اجيب لك حته سؤال من على طرف المعلقه، اقول لك ما النتائج المترتبه على التطور في السفن والادوات الملاحيه؟ هتقول ايه؟ هتقول اسهم ذلك في ايه؟ في تحديد الاتجاهات والمواقع بدقه. ها، اسهم في ايه؟ في تحديد الاتجاهات والمواقع بدقه. هتقولها كده يا ابطال. كده المقدمه بتاعتنا، نعيدها تاني وركز معايا، ركز معايا كده عشان نفهم كلمه كلمه مع بعض. يلا بينا. مين اللي قام بالكشوف الجغرافيه؟ قاره ايه؟ اوعى تقول مش عارف، هزعل منك. قاره ايه؟ اوروبا. برافو. اللي قام بالكشوف الجغرافيه قاره اوروبا يا مستر. طيب عرف لي الكشوف الجغرافيه لو انت شاطر، وهوديك القناطر لو انت عرفتها لي. هو التعريف رخم شويه، مش رخم على نفسه. يعني ايه الكشوف الجغرافيه؟ هي رحلات بحريه يا مستر. رحلات ايه؟ بحريه. طيب قام بها مين؟ الاوروبيون. بدات في القرن الكام؟ بدات في القرن الخامس عشر الميلادي. ها، للكشف عن طرق بحريه جديده ومناطق كانت مجهوله مش معروفه لهم من العالم. مية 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 مية. طيب ايه العوامل اللي ساعدت المستكشفين على نجاح الرحلات ديت؟ اتنين يا مستر، التقدم في علم الرياضيات، ها، وعلم الفلك، وعلم ايه كمان يا ابطال؟ وعلم الجغرافيا. برافو. ده كان من اهم عوامل نجاحها. اتنين، تطور ايه يا ابطال؟ السفن والايه؟ والادوات الملاحيه. وده قد ايه؟ ده اسهم في تحديد الاتجاهات والمواقع بدقه. اتفقنا يا ابطال؟ حلوه المقدمه؟ حلوه يا مستر. نكمل مع بعض. يلا بينا. خش بقى دلوقتي على دوافع الكشوف الجغرافيه. دوافع ايه يا مستر؟ دوافع الكشوف الجغرافيه يا ابطال. الدوافع دي حاجه مهمه. اما انا احفزك على حاجه، الحافز احفزك ان انت مثلا لو نجحت اجيب لك موبايل كده، اديتك دافع ولا لا؟ ايوه اديتني دافع، هدخل اذاكر اكيد طبعا. فهي دي حته الدوافع. فيا ترى هم كان عندهم دوافع حاجه بتحفزهم؟ عندهم دوافع سياسيه ودوافع اقتصاديه. تعال نبدا بالدوافع السياسيه الاول. بص بقى معايا. الدوافع السياسيه كان كل دوله في اوروبا عاوزه بتنافس الثانيه. حلو، التنافس حلو، التنافس الشريف حلو، محدش يقدر يزعل منه. فتيجي دوله زي البرتغال تروح لمين؟ لاسبانيا، مش فرنسا، تروح لايه؟ لاسبانيا، وتقول لها يا اختي يا اسبانيا، انت عارفه انا عندي كام مستعمره خارج حدودي؟ عارفه انا محتليه كام دوله خارج حدودي؟ تقول لها كام يا اختي؟ قالت لها انا عندي 3 مستعمرات. شوفي انا قويه ازاي. اسبانيا تقول لها طب انا عندي 6 مستعمرات، انا كده اقوى منك. ايه ده؟ هي قوه الدوله كانت تقاس بعدد المستعمرات اللي هي بتحتلها خارج حدودها. ايوه، فكل دوله بتنافس الثانيه. انا احتليت 3، انت احتليت 6، يبقى انت اقوى. فايه البرتغال قالت لا خلاص انا اسفه يا اسبانيا، اول واخر مره اعمل كده معاكي تاني. يبقى دلوقتي كان في تنافس بين الدول الاوروبيه، دي اسمها الدوافع السياسيه. تنافس بعض الدول الاوروبيه زي مين يا ابطال؟ زي البرتغال واسبانيا. يبقى تاني، ده الدوافع السياسيه، تنافس بعض الدول الاوروبيه زي البرتغال واسبانيا على ايه؟ على التوسع. عاوزين ايه؟ يتوسعوا. وايه كمان؟ وفرض نفوذها خارج حدودها. تاني، تنافس بعض الدول الايه؟ الاستعماريه او الاوروبيه مثل البرتغال واسبانيا في التوسع وفرض نفوذها خارج حدودها. 2، تكوين امبراطوريات استعماريه. يعني ايه امبراطوريات يا مستر؟ يعني عاوزين يكونوا دوله كبيره، عاوزين يحتلوا دول كتير. يعني البرتغال عاوزه تحتل، اسبانيا عاوزه تحتل دول تانية. هي دي كده امبراطوريات استعماريه خارج القاره الايه؟ الاوروبيه، حيث اصبحت قوه الدوله مرتبطه بما تملكه من مستعمرات خارج حدودها. كل دوله في اوروبا عاوزه تبقى قويه، يبقى عندك كام مستعمره؟ عندك 2، انت لسه انت صغنطوطه. عندك 7 8، لا انت بقيتي قويه كده. فاكتر من 5 يبقى انت قويه، اقل من 5 يبقى انت لسه صغيره. فدلوقتي كانت قوه الدوله مرتبطه
بما تملكه من مستعمرات خارج حدودها. يبقى تاني يا ابطال، الدوافع السياسيه تنافس بعض الدول الاوروبيه، تنافس بعض الدول الاوروبيه زي مين ومين؟ زي اسبانيا والبرتغال، او البرتغال واسبانيا. طيب بيتنافسوا على ايه؟ بيتنافسوا يا مستر على التوسع، تمام، وفرض ايه؟ وفرض النفوذ، فرض القوه خارج حدودها. خارج ايه؟ حدودها، مش في حدودها، لا، خارج حدود دولتهم. ايه كمان؟ تكوين امبراطوريات ايه؟ واسعه استعماريه خارج القاره الاوروبيه. ودوت يا جماعه كانت قوه الدوله تقاس او مرتبطه بما تملكه من مستعمرات خارج حدودها. ده كده الدوافع السياسيه. واحد يقول لي تقيله، انا عارف اقسم بالله، بس بالراحه هنبسطها وانت اللي انت عاوزه. عينيا، بص كده معايا. الدوافع السياسيه كان في تنافس بين بعض الدول الاوروبيه، كان في ايه؟ تنافس، بينافسوا بعض. حلو التنافس، يبقى تنافس بعض الدول الاوروبيه زي مين يا بطل؟ اديني المثال لازم تعرفه. البرتغال واسبانيا، برافو، البرتغال ايه؟ واسبانيا. يبقى تاني، تنافس بعض الدول الاوروبيه زي البرتغال واسبانيا. تنافس بعض الدول الاوروبيه زي مين ومين؟ البرتغال واسبانيا. على ايه؟ على حاجتين اعرفهم وخلاص. ايه هم؟ التوسع وفرض النفوذ خارج حدودها. التوسع اهو رقم واحد، التوسع وفرض النفوذ خارج حدودها. ايه كمان؟ تكوين امبراطوريات استعماريه، عايزين يعملوا امبراطوريات استعماريه خارج القاره الاوروبيه. خارج القاره ايه؟ الاوروبيه. كفايه كده، لو انت قلت لغايه هنا تمام. بيقول لك بقى ان قوه الدوله، قوه ايه؟ الدوله تبقى قويه ولا لا؟ لما يكون عندها ايه؟ مش يكون عندها عضلات، يبقى عندها مستعمرات خارج ايه؟ خارج حدودها. ادي كده الدوافع السياسيه. تعال نخش يا بطل على الدوافع الاقتصاديه. تمام، بس قبل ما اخش لك على الدوافع الاقتصاديه، تعال بس اعرفك حاجه صغيره. يلا بينا. بص كده يا بطل، دلوقتي كان لسه ما اكتشفوش الامريكتين. دي قاره اوروبا، نجيب بس اللون بتاعنا الحلو اهو، دي اوروبا يا بطل. تمام، اوروبا دي كانت عاوزه تصل لمكانين، كانت عاوزه تصل لكام مكان؟ مكانين، اما الهند او عندها شرق اسيا. الهند وشرق اسيا هما المكانين دولت اللي اوروبا عاوزه تصل له. فكان زمان في طريقين، في كام طريق؟ طريقين. تعال نشوفهم كده مع بعض. طريق بيمشوا كده وبيمشوا في البحر المتوسط، بيمشوا بقى في وسط اسيا اهو، ويروحوا هنا ويروحوا الطريق. اسمه ايه الطريق ده يا مستر؟ اسمه طريق الحرير البري. فاكرينه؟ خدناه في سنه تانية اعدادي، بس انت ناسيه وانت مش فاكره. فاكر لما قلنا الصين بتنتج الحرير عشان بتربي دودة الأز؟ فاكر ولا ناسي؟ انا بفكرك اهو. كان بقى في طريق متسمى اسمه طريق الحرير. الطريق ده كان بيمر وسط اسيا، اسمه طريق الحرير البري. فكانت اوروبا بتقطع المسافه وتروح شرق اسيا من خلال الطريق دوت. طيب الطريق التاني يا بطل، بص كده معايا. الطريق التاني تمشي في البحر المتوسط، تمشي في البحر الاحمر، تروح الهند. ده الطريق التاني. طب ما الحكايه حلوه هي يا مستر، طريقين زي العسل اهو، طريق باللون الاخضر وطريق باللون الازرق. طب اوروبا دي عاوزه ايه؟ اوروبا عندها مشكله جامده قوي. ايه المشكله يا مستر؟ دلوقتي في الطريقين بتدفع بايه؟ بتدفع ايه يا مستر؟ بتدفع جمارك، رسوم، فلوس. بتدفع لمين؟ لاصحاب الطرق ديت. هنا بتدفع للمماليك والعثمانيين، بتدفع للمماليك والعثمانيين. هنا الاراضي دي كانت تبع المماليك والعثمانيين، عشان كده كانت بتدفع اي طريقه، اي تجاره هتعدي هتدفع. انا واقف قدام بيتي، واحد معدي، قلت له اقف ياض شكل عشان تعدي، هات 100 جنيه عدي، اداني عدي، ما تشدتني مش هتعدي، لف بقى من اليمه التانيه بعيده بقى، يلا بقى طخ مشوار بعيد. فدلوقتي هم عشان كانوا يعدوا لازم يدفعوا رسوم، فلوس. طيب اوروبا بدات تفكر، يا بت يا اوروبا، انا كل ما بعدي بدفع. ومش بتدفع ايه؟ بتدفع شيء وشيئات، تقريبا نص البضاعه، نص التجاره بتاعتها بتدفعها كضرايب، بتدفعها كرسوم. فقالت انا عاوزه اروح لطريق تاني، عاوزه اروح اشوف طريق، ابحث عن طرق تجاريه جديده، مش عاوزه امر في الطريقين دول، لان الطريقين دولت اصحاب الطرق ديت
ولاد 60 في 70 بيدفعوني فلوس قد كده، انا عاوز اشوف طرق تجاريه تانية ادور وابعد عن الطريقين دول، والنبي عاوز ابعد عن الطريقين دول. الطريقين دول بايه؟ بياخدوا مني فلوس كتير قوي، اعمل ايه؟ فدلوقتي اوروبا بدات تفكر، قالت بقى في فكره حلوه. انا سمعت ان العلماء المسلمين هناخدهم بعد كده قالوا ان الارض كرويه. قالوا ان الارض ايه؟ كرويه. يعني انا بص كده، قالت ايه بقى؟ بصوا معايا، قالت ايه؟ قالت لو انا خدت بعضي ومشيت اليمادي يمة الغرب، يمة الغرب، لو انا مشيت اليمادي هطلع من اليمادي. ايه ده يا مستر؟ ايه ده هبل ده ولا ايه؟ اوروبا دي مجنونه؟ ازاي هتمشي من اليمادي تطلع من اليمادي؟ ما هي بتقول ان الارض كرويه، بتقول ان الارض ايه؟ كرويه، فهي عاوزه تمشي بالسفن من اليمادي، ما تعرفش ان في قارات جديده، ما تعرفش ان في، بتحسب ان الطريق فاضي، بتحسب ان الطريق كله فاضي، فهتمشي وتطلع من اليمه ديت. مستر فهمني احسن، انا مش فاهم، بالراحه. طب عينيا، بص بقى معايا، هجيب لك حته فيديو مننا كده تفهمك الحته دي، يلا بينا. الفيديو اهو، اصبر معايا ثانيه نظبطه لك بس كده. ايوه، بص يا بطل، دلوقتي نشغله من اهو، بس بيحمل بس ثانيه، اصبر. دلوقتي الارض بتلف ايه؟ هم اوروبا فوق كده، فهم بتقول اوروبا لو مشيت الارض بتلف حوالين ايه؟ نفسها. الارض ايه يا ابطال؟ الارض زي ما انت شايف كرويه، فهم ايه؟ لو خرجنا من اوروبا هنلف من اليمه الثانيه، هنطلع من اليمه ايه؟ الثانيه. هم بيقولوا كده، بيقولوا ايه؟ احنا لو دي على فكره الامريكتين كانوا لسه ما اكتشفوهاش. انت بصوا بقى معايا، دي افريقيا اهي وفوق اوروبا. اوروبا قالت لو انا مشيت بالسفن بتاعتي كده هطلع من اليمه الثانيه، على اساس ان الارض ايه يا ابطال؟ كرويه، على اساس الارض كرويه، فانا هطلع من اليمه الثانيه، هلف من اليمه ايه؟ الثانيه. هي قالت الفكره دي، والله فكره حلوه، فكره جميله. بتفكر اقسم بالله. في ناس ما بتفكرش، لا فكر وركز كده معايا وركز معايا. يبقى اوروبا دلوقتي، واسيب لك الفيديو اهو وهسيبه لك شغال كمان مره. اوروبا مالها دلوقتي؟ عاوزه تبعد عن طريقين، عن طريق الحرير البري وعن الاراضي التابعه للمماليك والعثمانيين. صح ولا مش صح؟ ايوه. عاوزه تبعد ليه؟ عشان ما تدفعش يا مستر فلوس رسوم، عشان ما تدفعش جمارك، صح. فعاوزه تعمل ايه؟ فهي عاوزه تبحث عن طرق جديده، عاوزه تبحث عن طرق جديده توديها لايه؟ لشرق اسيا والهند. لايه؟ لشرق اسيا والايه؟ والهند. تعال نجيب بقى الايه؟ الشرح تاني يا ابطال، الشرح يلا بينا. يبقى دلوقتي الدوافع الايه؟ الدوافع الاقتصاديه. بيقول لك بقى البحث عن طرق تجاريه جديده. يبقى اسيا او اوروبا عاوزه تبحث عن طرق تجاريه جديده، ليه؟ للوصول الى الهند اهو، وشرق اسيا، عاوزه تصل للهند وشرق ايه؟ وشرق اسيا يا مستر. دون المرور عبر طريق الحرير. فاكرينه البري اللي في نص اسيا اللي انا كنت عامله بالاخضر ده؟ دون المرور بطريق الحرير البري، او الاراضي التي كانت خاضعه تحت سيطره العثمانيين والمماليك. كل الهيصه دي ليه؟ كل الهيصه دي عشان ايه؟ لتجنب دفع رسوم مرور التجاره. مش عاوزين يدفعوا. مستر طب هم لما بيلفوا هياخدوا عقود كتير قوي. كل الاسئله انا عارفها. لا هم مش هيغرموا يعني كتير قوي، حتى لو غرموا عقود شويه بس مش هيدفعوا. كانوا بيدفعوا كتير قوي، تقريبا نص البضائع بتاعتها بيدفعوهم. لا والعقود ساعتها كان مش غالي، كان عندهم في اراضيهم لسه لاقيين فحم ولسه موجود الفحم، كان لسه الفحم لسه مستكشفينه، فالفحم موجود وكان ساعتها السفن بتمشي بالفحم زمان. طيب يبقى دلوقتي الدوافع الاقتصاديه يا ابطال، البحث عن طرق تجاريه جديده. عاوزين ايه؟ يدوروا على طرق تجاريه جديده. طيب للوصول الى ايه؟ للهند وشرق اسيا. للوصول الى ايه؟ الهند وشرق اسيا، دون المرور بايه؟ بحاجتين، طريق الايه؟ طريق اللي هو الحرير البري، فاكرينه؟ والاراضي الخاضعه للمماليك والعثمانيين. كل الهيصه دي وكل الحكايات دي اللي احنا بنحكي فيها عشان حاجه واحده، لتجنب دفع الايه؟ رسوم مرور التجاره. لتجنب دفع رسوم مرور التجاره. مش عاوزين يدفعوا فلوس، عاوزين بلوشي، يعدوا بلوشي، يمشوا كده على طول.
يبقى البحث عن طرق تجاريه جديده، عاوزين يدوروا على طرق تجاريه جديده للوصول الى ايه؟ لو شاطر قول لي للوصول الى الهند وشرق اسيا. برافو. دون المرور بطريقين. طريق ايه وطريق ايه؟ طريق الحرير البري، فاكره؟ طريق الحرير البري، او الطريق التاني اسمه بقى او الاراضي الخاضعه للعثمانيين والمماليك. كل ده ليه؟ لتجنب، عاوزين يبعدوا لتجنب دفع رسوم مرور التجاره. لتجنب دفع رسوم مرور ايه؟ التجاره. يبقى دي اول حاجه من الدوافع الاقتصاديه، ان هم مش عايزين يدفعوا حاجه. طيب تاني حاجه من الدوافع الاقتصاديه البحث عن المعادن. قالوا احنا برضو ممكن نلاقي معادن وسلع ايه؟ وسلع ثمينه غاليه. البحث عن المعادن والسلع الثمينه، الثمينه يعني الغاليه، حيث سعت الدول الاوروبيه الى زياده ثرواتها من المعادن النفيسه. عاوزه تزود ايه؟ ثرواتها، فلوسها من المعادن النفيسه. عاوزه تشوف معادن نفيسه. زي ايه المعادن النفيسه؟ زي الذهب والفضه. الذهب، قول لي لو شاطر، مين الحضاره اللي كان عندهم الذهب اكوام اكوام اكوام، لدرجه ان هم كانوا بيعملوا الحلل من الذهب، الاواني من الذهب؟ حضاره الايه؟ لو شاطر هتجيبها ولا مش هتعرف؟ اساعدك؟ لا مش هساعدك، انت هتقولها. حضاره الايه؟ برافو عليك، ايه الحلاوه دي؟ حضاره الانكا. حضاره ايه؟ الانكا. كان عندهم الذهب قد كده، كانوا بيعملوا الاواني من سواء فخاريه او من الذهب بقى، من الذهب والنحاس. كان عندهم الذهب متوفر قد كده. احنا عاوزين نعمله بس حته عمله كده صغننه، هم عاوزين يعملوا حلل واطباق وحاجات كده. طيب يبقى البحث عن المعادن والسلع الثمينه، حيث سعت الدول الاوروبيه لايه؟ لزياده ثرواتها من المعادن النفيسه، خاصه الذهب والفضه، لاستخدامها في سك النقود. يعني احنا مش طماعين، او دول اوروبا ما كانتش طماعه، عاوزه تعمل عملات من الذهب والفضه، مش حلل واواني زي ما هم كانوا بيعملوا. طيب ايه كمان؟ الحصول على السلع الثمينه. زي ايه؟ زي التوابل والحرير. يبقى دلوقتي كانوا عاوزين يشوفوا يجيبوا سلع ثمينه، سلع ثمينه زي التوابل والحرير. مستر، هي التوابل سلع ثمينه؟ طبعا ثمينه بالنسبه لهم جدا. واحد يقول لي التوابل عندنا في البيت قد كده، في البرطمانات، في المطبخ. لا، بص يا ابطال، لحد القرن ال15 الاوروبيين كانوا بياكلوا طعامهم من غير توابل خالص، من غير ملح ومن غير شطه ومن غير فلفل اسود ومن غير كمون ومن غير اي حاجه، بهارات واي حاجه. ايه ده الاكل كان كده طعمه وحش؟ ايوه، كان الاكل عندهم ملهوش طعم اساسا. تخيل حاجه من غير ملح خالص، انت مش هتعرف تاكله. هم بقى لما راحوا الهند والدول الحتت ديت لقوا هناك التوابل، بيرشرشوها كده على الاكل. الله، الاكل جميل، خلى الاكل له طعم. فالتوابل في الوقت ده سلع ثمينه، حاجه ايه ده حاجه جميله قوي، تخلت الاكل ايه ده. فالاكل كان حاجه مهمه طبعا. فهو التوابل كانت من السلع الثمينه. الحرير ده اللي كان بيجي من الصين برضو من السلع الثمينه، بيعملوا منه الملابس. يبقى دلوقتي البحث عن المعادن والسلع الثمينه. البحث عن المعادن والسلع الثمينه دلل على ذلك، حيث سعت الدول الاوروبيه، سعت لايه؟ لزياده ثرواتها من المعادن النفيسه. لزياده ثرواتها من المعادن النفيسه. زي ايه يا ابطال؟ زي الذهب والفضه. برافو. طيب ليه؟ ليه؟ لاستخدامها في سك النقود. لاستخدامها في ايه؟ في سك النقود، طباعه النقود. ايه كمان؟ الحصول على السلع الثمينه. السلع ايه يا ابطال؟ الثمينه. زي ايه يا ابطال؟ زي الحرير، التوابل والحرير. ايوه، او عادي يعني نقول براحتك يعني. ده بالنسبه للدوافع الاقتصاديه. تمام يا ابطال؟ خدنا الدوافع السياسيه وخدنا الدوافع الاقتصاديه. ملخص سريع كده، يلا بينا. الدوافع السياسيه، قلت لك تنافس بعض الدول الاوروبيه. لو شاطر قول زي مين ومين، افتكرهم معايا. البرتغال واسبانيا. برافو. في ايه يا ابطال؟ في التوسع وفرض الايه؟ وفرض النفوذ خارج حدودها، وتكوين امبراطوريات استعماريه خارج القاره الاوروبيه. فاكر قوه الدوله كانت تقاس بايه؟ بعدد المستعمرات اللي هي عندها. الدوافع الاقتصاديه بقى، فاكر لما قلت لك كانوا عايزين يدوروا على طرق تجاريه جديده؟ ايوه، عشان يصلوا لايه؟ يوصلوا لحاجتين، للهند وشرق اسيا.
ويبعدوا عن طريقين، طريق ايه وطريق ايه؟ طريق الحرير البري، ايوه، وطريق اللي هي الاراضي الخاضعه للمماليك والعثمانيين. كل ده ليه يا مستر؟ لتجنب دفع رسوم مرور التجاره. تالت حاجه البحث عن السلع والمعادن النفيسه. المعادن النفيسه زي ايه يا ابطال؟ زي الذهب والفضه، ذهب وفضه، واستخدامها في ايه؟ واستخدامها في سك النقود يا مستر. طيب السلع بقى الثمينه زي ايه يا ابطال؟ اللي هم كانوا عاوزين يحصلوا عليها زي التوابل والحرير. برافو عليكم يا ابطال. طيب كده اول صفحه تمام يا مستر، عاوزك تاكلها. اكتشاف العالم الجديد، يلا بينا رايحين على اكتشاف الامريكتين. هنبدا بالامريكتين الاول يا ابطال. ماشي يا مستر. اول مستكشف اسمه كريستوفر كولومبوس. اسمه ايه يا مستر؟ كريستوفر كولومبوس. ولازم تعرف تكتبها كويس عشان ممكن يجي لك سؤال لمن تنسب العمل على اعمال الراجل ده. اسمه ايه يا مستر؟ كريستوفر كولومبوس. الراجل ده مستكشف ايطالي. دي اول معلومه عاوزك تعرفها عشان هيسالك عليها. مستكشف ايه؟ ايطالي، من ايطاليا، من ده كلنا عارفين ايطاليا في اوروبا. يبقى الراجل ده مستكشف ايطالي، اتفقنا؟ اسمه ايه؟ كريستوفر كولومبوس. بصوا بقى، كريستوفر كولومبوس ده راجل ايه؟ بيحب يقرا، والقرايه حلوه مفيده. وعمل ايه؟ بيفتح الكتب كده بتاعت العلماء المسلمين. لقى ان العلماء المسلمين بيقولوا ان الارض كرويه، وبيأكدوا على الحته دي. فقال ايه؟ قال انا دلوقتي عاوز اوصل للهند، بس اتجه غربا. فاكر لما قلت لك عايزين يمشوا يمه الغرب عشان بيقولوا ان الارض كرويه ويطلعوا من اليمه الثانيه؟ لسه عاملها لك من شويه. ايوه، يبقى انطلق من فكره كرويه الارض. يبقى انطلق من فكره ايه يا ابطال؟ كرويه الارض. وراى ان الابحار غربا. الابحار ايه؟ غربا. ايه بقى؟ يمكن ان يؤدي الى اسيا. ممكن يؤدي لقاره ايه؟ اسيا، اليمه الثانيه تظهر له قاره اسيا بشكل اسرع عبر طريق اقصر. واقنع ملوك اسبانيا بتمويل رحلته. ايه ده يا مستر؟ راح لملوك اسبانيا. هو ايطالي، مش معنى ايطاليا ما كانش لها في الكشوفات والكلام ده، اسبانيا هي اللي كان معاها فلوس ساعتها. وراح لملوك اسبانيا قال لهم انا اسمي كريستوفر كولومبوس. خير يا عم كولومبوس، عاوز ايه؟ انا دلوقتي عندي اقتراح، عندي حاجه، عندي فكره، مشروع كبير قوي. عاوز ايه؟ انا عاوز منكم فلوس، تديني فلوس. على ايه؟ هنديك فلوس كده من غير حاجه؟ لا، انا دلوقتي عارف ان في طريق يودينا لاسيا من غير ما نمر بالطريقين اللي انتوا بتدفعوا منهم فلوس كتير، زي طريق الحرير والطريق بتاعت الاراضي الخاضعه للمماليك والعثمانيين. فانا بقول ان الارض كرويه، فانا لو مشيت بالسفينه بتاعتي الكبيره، مشيت يمه الغرب، هروح لاسيا، هروح يمه اسيا، هطلع على اسيا عشان الارض ايه؟ كرويه. الارض ايه؟ كرويه. فقال انا لو مشيت يمه الغرب هطلع على ايه؟ هوصل لاسيا بطريقه سريعه وبطريق قصير قوي. فاقنع ملوك اسبانيا. فملوك اسبانيا قالوا له طيب عاوز كام يا عم كولومبوس؟ قال لهم اللي تدفعوه، هاتوا اللي تجيبوه، المهم ادوني شويه فلوس وخلاص، امون رحلتي، اجيب اكلي، اجيب شربي، شرابات، يعني شرابات ايه؟ مش شرابات هيلبسها، لا، اجيب المشروبات اللي هنشربها، اجيب كل حاجه، ميتنا، كل حاجه. فدلوقتي كريستوفر كولومبوس اقنع ملوك ايه؟ اسبانيا، برافو، لتمويل ايه؟ رحلته. هو انطلق من فكره ايه؟ فكره ايه؟ كرويه الارض. طب هيبحر شرقا ولا غربا؟ لا، غربا. هيبحر غربا، يعني هيخش عند المحيط الايه؟ الاطلنطي يا ابطال. هيعبر عن طريق المحيط الايه؟ الاطلنطي. يبقى هو هيبحر ايه؟ غربا. بص كده، يبقى اسمه كريستوفر كولومبوس. قول لي بقى مستكشف ايه؟ ايطالي. مستكشف ايه؟ ايطالي. طيب هو انطلق من فكره ايه؟ كرويه الارض. انطلق من فكره ايه يا ابطال؟ كرويه الارض. طيب وراء ان الابحار غربا ماله؟ يؤدي الى اسيا بشكل اسرع وعبر طريق اقصى، واقنع ملوك اسبانيا بتمويل رحلته. تمام، تعال نخش على اكتشافاته. يلا بينا. بصوا بقى يا ابطال، اكتشافاته. وصل الى جزر البهاما. جزر ايه؟ البهاما. يبقى وصل الى جزر البهاما، هوريها لك دلوقتي، في المحيط الايه؟ الاطلنطي. وصل الى جزر البهاما. وصل الى جزر ايه؟ بهاما. وصل الى جزر ايه؟ البهاما يا ابطال.
طيب جزر البهاما دي يا ابطال بالقرب من الساحل الجنوبي الشرقي لقاره امريكا الشماليه. يبقى هو وصل الى جزر ايه؟ البهاما. وجزر البهاما دي بالقرب من الساحل الجنوبي الشرقي لقاره امريكا الشماليه بعد رحله مليئه بالصعوبات. بصوا بقى المفاجاه، بصوا المفاجاه، المفاجاه اللي على البال ولا على الخاطر. ايه بقى المفاجاه يا مستر؟ بيحسب نفسه وصل اسيا. ايه ده؟ بيحسب اول ما وصل جزر البهاما دي قال دي ارض اسيا. ايه ده؟ هو مش في اسيا، هو ما راحش اسيا، هو ما راحش. ده احنا لسه يا ابني احنا لسه خارجين من باب الشقه، لسه خارجين من البيت. وصلت اسيا ازاي؟ قال لي شفتوا انا وصلت بسرعه اسيا. وعلى فكره خد المفاجاه، هو مات وبيحسب وهو راح اسيا. انا رحت اسيا في ايه؟ في غمضه عين. طلع من اوروبا على اسيا في ثانيه وهو ما وصلش اسيا. هوريك وصل فين دلوقتي. طيب ما تورينا يا مستر، انت عمال تقول لي هتورينا، ما تورينا وصل فين. بص يا ابطال، نمسح بس كده الايه، الاستيكه الحلوه دي، ايوه نمسح بس ايه الشغابط دي الاول. ركز معايا بقى. يبقى دلوقتي كريستوفر كولومبوس ماله؟ اقنع ملوك دي اسبانيا ابطال، دي ايه؟ اسبانيا، دوله اسبانيا. هو من ايطاليا، مالناش دعوه، هو من ايطاليا، هو من مستكشف ايطالي، جنسيته ايطالي يعني. طيب اقنع ملوك اسبانيا ان هو يعمل ايه؟ رحله، ان هو يتجه ايه؟ شرقا ولا غربا؟ غربا كده، هيتجه غربا. نجيب بقى اللون ده، ايوه هيتجه غربا، هيتجه غربا. طيب وقال انا عاوز اوصل لايه؟ انا عاوز الف واطلع على اسيا. فاكرين لما قلنا الارض من فكره ان الارض ايه؟ كرويه. طيب وهو ماشي بالسفن وصل للحته دي يا ابطال، جزر اسمها جزر البهاما. جزر ايه يا مستر؟ البهاما، هي الجزر دي. اول ما وصل لجزر البهاما دي افتكر انها قاره اسيا. تخيل، افتكر انه وصل اسيا. ايه ده؟ هو هبل ده ولا ايه؟ ازاي ما وصلش اسيا؟ ده لسه احنا ده ما مشيش حاجه، ده لسه اسيا فين؟ ده هيعدي ازاي ده اساسا؟ المهم هو افتكر ان هو كده وصل لاسيا بعد رحله مليئه بالصعوبات وكده. يبقى دلوقتي اسمه كريستوفر ايه؟ كولومبوس. طيب انطلق من فكره ايه؟ انطلق من فكره كرويه الارض. انطلق من فكره ايه؟ كرويه الارض. بيقولوا ان الارض ايه؟ كرويه. طيب واتجه ايه؟ غربا. عاوز يصل الى قاره ايه؟ اسيا بطريق ايه؟ سريع واقصر. بطريق ايه؟ سريع واقصر، طريق قصير يعني، مش طريق طويل. طيب مين اللي اقنعهم بتمويل رحلته؟ ملوك اسبانيا. طيب استكشافاته وصل الى جزر ايه؟ البهاما يا مستر. وصل لجزر البهاما بالقرب من الساحل الجنوبي الشرقي لقاره امريكا الشماليه. طيب بعد رحله مليئه بالصعوبات افتكر ان هو وصل لايه؟ افتكر ان هو وصل لاسيا. طب هو ما وصلش لاسيا طبعا، هو وصل لاحدى قارات العالم الجديد، وصل لعالم جديد، وصل لقاره جديده. تخيل، ومات وما يعرفش ان هو وصل لقاره جديده. بيحسب انا وصلت اسيا، بيحسب ان هو وصل لايه؟ اسيا. يبقى دلوقتي اسمه ايه الراجل الحلو ده؟ اسمه كريستوفر كولومبوس. اسمه ايه يا مستر؟ اهو كتبته لك اهو، كريستوفر كولومبوس. هو مستكشف ايه؟ لو شاطر قولها. مستكشف ايطالي، من ايطاليا يعني. طب اقنع ملوك ايه؟ اسبانيا. اتفقنا؟ دي غير دي اهو. طيب هو انطلق من فكره ايه؟ كرويه الارض يا مستر. كرويه ايه؟ الارض. طيب اتجه شرقا ولا غربا؟ غربا. اتجه غربا. طب هو كان عاوز يصل لايه؟ يصل لاسيا. يصل لايه؟ لاسيا بطريق سريع وقصير. تمام. اقنع مين بتمويل رحلته؟ اقنع ملوك اسبانيا. اقنع ملوك ايه؟ اسبانيا. طيب لما خرج بالرحله بتاعته، لو حته كده مخك كده شويه، مخك كده يشتغل معايا، هو مشي في المحيط الايه؟ الاطلنطي يا مستر. هو في محيط، هو الاطلنطي اللي مشي فيه، هو دي حاجه بالعقل اهو، مشي في المحيط الاطلنطي. طيب وصل لجزر ايه؟ البهاما. وصل لجزر ايه؟ البهاما، جزر البهاما. ودي بالقرب من الساحل الجنوبي الشرقي لامريكا الشماليه. بالقرب من الساحل الجنوبي الشرقي لامريكا الشماليه. طيب بعد ما وصل لجزر البهاما، بعد رحله مليئه بالصعوبات، كان المحيط الاطلنطي امواجه هايجه قوي. المهم اعتقد انها جزء من ايه؟ من اسيا، وما يعرفش انها قاره جديده، ما يعرفش انه وصل لعالم جديد. نرجع للشرح تاني، يلا بينا. يبقى كريستوفر كولومبوس
قلنا انطلق من فكرة كروية الأرض، ورأى أن الإبحار غربا يمكن أن يؤدي إلى آسيا بشكل أسرع عبر طريق أقصر وأقنع. ملوك أسبانيا تمر رحلته. اكتشافاته وصل إلى جزر البهاما بالقرب من الساحل الجنوب الشرقي لقارة أمريكا الشمالية بعد رحلة مليئة بالصعوبات، واعتقد إنها جزء من إيه؟ من آسيا. بعد كده يا أبطال هو تابع بعد ذلك رحلاته في البحر الكاريبي، مشي في البحر إيه؟ الكاريبي، دون أن يدرك إن هو وصل إلى قارة جديدة. ما يعرفش إن هو وصل لقارة جديدة، ما يعرفش، افتكر إنها آسيا، افتكر إن هي إيه؟ آسيا. أدي كريستوفر كولومبوس، أدي أول واحد. يبقى اسمه ايه يا مستر؟ كريستوفر كولومبوس. قول لي بقى هو انطلق من فكرة ايه؟ انطلق من فكرة ايه يا ابطال؟ كروية الارض يا مستر. طيب هو اتجه ايه؟ غربا ولا شرقا؟ غربا. كان عاوز يصل لايه؟ كان عاوز يصل لاسيا. بطريق اسرع واقصر واقنع. مين بتمويل رحلته؟ ملوك اسبانيا. طيب لما طلع برحلته بقى وصل الى جزر ايه؟ البهاما. جزر ايه يا مستر؟ البهاما، ودي بالقرب من الساحل الجنوبي الشرقي لقارة أمريكا الشمالية. طيب الراجل ده بقى بعد رحلة مليئة اعتقد انه وصل لإيه؟ لآسيا. تخيل بيحسب انه وصل لآسيا، ما هو ما وصلش لآسيا ولا حاجة، هو وصل لجزر البهاما اللي تبع أمريكا الشمالية، ما يعرفش لسه. وبعد كده وصل رحلاته في البحر الكاريبي دون أن يدرك ان هو وصل لعالم جديد. هو كده وصل لعالم جديد. طيب ادي أول واحد معانا. تعال نخش على اللي بعده، يلا بينا. رايحين على الشخصية اللي بعده، نجيبه كده كده كده. ايوه، اسمه امريجو فيسبوتشي. اسمه ايه يا مستر؟ بالراحة كده نكبره ونظبطه. ايوه كده، اسمه امريجو فيسبوتشي. امريجو فيسبوتشي جاي من كلمة امريكا. ايوه، اتقل عليا، اتقل على الرز عشان يستوي، اتقل عليا. اسمه امريجو فيسبوتشي. امريجو فيسبوتشي على طول عشان ما تحسبش حاجه غلط. امريجو فيسبوتشي. الراجل ده مستكشف ايطالي. الله، ده زي جنسيه كريستوفر كولومبوس. ايوه، من نفس بلده، زي جنسيته. هم مالهم بتوع ايطاليا دول؟ هو من ايطاليا وخلاص، زي التاني. الراجل ده اكتشافاته شارك في العديد من الرحلات الاستكشافيه. هو الراجل ده شارك في العديد من الرحلات الاستكشافيه الى السواحل الشرقيه لقاره امريكا الجنوبيه. الراجل ده وصل لقاره امريكا الجنوبيه، السواحل الشرقيه، بالسفن بتاعته. طيب واجزاء من قاره امريكا الشماليه، كل ده. طيب يبقى الراجل دوت اسمه ايه؟ امريجو فيسبوتشي. اسمه ايه يا مستر؟ امريجو فيسبوتشي. الراجل ده مستكشف ايه؟ مستكشف ايطالي. زي مين يا مستر؟ زي كريستوفر كولومبوس. ايوه كده. الراجل ده شارك في العديد من الرحلات الاستكشافيه. شارك في العديد من الرحلات الاستكشافيه. وصل على السواحل الشرقيه لقاره امريكا الجنوبيه. كان لو انتوا خدتوا بالكم ان كريستوفر كولومبوس كان اخره عند البحر الكاريبي، ده بقى نزل تحت شويه على السواحل ايه؟ الشرقيه، على السواحل ايه؟ الشرقيه لامريكا الجنوبيه، وبرده اجزاء من امريكا الشماليه، اكيد طبعا، واجزاء من امريكا الشماليه. طيب وقد توصل، بصوا بقى الحته ديت حته معلومه لازم تعرفها. وقد توصل ان الاراضي المكتشفه ليست جزءا من قاره اسيا. هوبا، هو مين اللي كان فاكر انها جزء من اسيا؟ لو شاطر هوديك القناه اللي قلت. كريستوفر كولومبوس، برافو، هو اللي كان فاكر انها جزء من اسيا، وهي ما كانتش جزء من اسيا ولا حاجه. فالراجل ده قال الاراضي اللي احنا وصلنا لها دي مش اسيا، دي مش اسيا. ابسولوتلي مستحيل ان دي تبقى اسيا. الراجل ده قال كده. طيب وقد توصل ان الاراضي المكتشفه ليست جزءا من قاره اسيا كما اعتقد مين؟ كما اعتقد كريستوفر كولومبوس، برافو، بل تمثل عالما جديدا وقاره مستقله. قال دي ارض جديده وقاره جديده وعالم جديد. يبقى تاني اسمه ايه يا ابطال؟ اسمه امريجو فيسبوتشي. اسمه ايه؟ امريجو فيسبوتشي. ده مستكشف ايه؟ ايطالي. مستكشف ايه يا ابطال؟ ايطالي. الراجل ده بقى شارك في العديد من الرحلات الاستكشافيه، شارك في العديد من الرحلات الاستكشافيه، وصل للسواحل الشرقيه لامريكا الجنوبيه، وبرضه اكيد اجزاء من قاره اسيا، امريكا الشماليه، يعني خدها رايح جاي كده مثلا. طيب كل ده في المحيط الاطلنطي.
تمام. الراجل ده توصل لمعلومه مهمه قوي، معلومه ما كانش حد يعرفها قبل ما الراجل ده يجي. ايه بقى المعلومه؟ بيقول احنا الاراضي اللي احنا وصلنا لها مش اسيا. احنا الاراضي اللي وصلنا لها مش اسيا كما اعتقد كريستوفر كولومبوس. الاراضي اللي احنا وصلنا لها دي مش اسيا. كريستوفر كولومبوس اللي قبلي غلط، مش كان بيحسب اسيا، لا دي مش اسيا، دي اراضي جديده، ده عالم جديد. طيب الراجل ده بقى نظرا لمجهوداته، والراجل ده واخدها مقاوله رايح جاي ورايح جاي، راح جاي اطلق الجغرافيين الاوروبيين اسم امريكا، جاي من امريكا على القارتين الجديدتين. على القارتين اللي هم جابوهم دول، امريكا الشماليه وامريكا الجنوبيه، نسبه للراجل ده. يبقى تاني سؤال كاسح فاسح ماسح. سؤال ايه يا ابطال؟ كاسح فاسح ماسح. اطلق الجغرافيين الاوروبيون اسم امريكا على القارتين الجديدتين. ليه؟ نسبة لامريجو فيسبوتشي وتقديرا لجهوده واسهاماته الجغرافية. يبقى تاني نسبة لامريجو فيسبوتشي وتقديرا لجهوده واسهاماته الجغرافية. يبقى الراجل ده اسمه ايه يا ابطال؟ امريجو فيسبوتشي. امريجو فيسبوتشي ده مستكشف ايه؟ ايطالي. مستكشف ايه؟ ايطالي. الراجل ده شارك في العديد من الرحلات الاستكشافيه، شارك وراح وصل للسواحل الشرقيه لامريكا الجنوبيه واجزاء من امريكا الشماليه بالمره، واخدها مقاوله رايح جاي. الراجل ده قال معلومه حلوه قوي، قال الاراضي اللي احنا وصلنا لها يا رجاله يا شباب ديت مش اسيا، ده عالم جديد، ده قاره جديده. نظرا لمجهوداته وكده اطلقوا اسمه على القارتين دولت، اطلقوا اسمه نظرا نسبة لامريجو فيسبوتشي، نسبة لاسمه وتقديرا لجهوده واسهاماته الجغرافية. ادي امريجو فيسبوتشي مستكشف ايطالي، شارك في العديد من الرحلات الاستكشافية الى السواحل الشرقية لقارة امريكا الجنوبية واجزاء من امريكا الشمالية. توصل الى ان الاراضي المكتشفة ليست جزءا من اسيا كما اعتقد مين؟ كريستوفر كولومبوس، بل تمثل عالما جديدا وقارة مستقلة. الجغرافيين حبوا يكرموه، فقالوا الجغرافيين الاوروبيين اطلقوا اسم امريكا على القارتين اللي هم الجداد دول نسبة لامريجو فيسبوتشي وتقديرا لجهوده واسهاماته الجغرافية. تمام يا ابطال. يلا نشوف اللي بعده ماجلان. اسمه ايه يا مستر؟ براحة بس انت بتقول اسم غريب كده شوية برضه. ماجلان اسمه ايه؟ ماجلان. هتعرف اسمه مهم قوي. طيب ماجلان ده يا ابطال، ماجلان ماله؟ مستكشف ايطالي برضو زي الاثنين قبل؟ لا يا بابا لا. امال ايه؟ مستكشف برتغالي من البرتغال، دولة. عارفين البرتغال؟ فاكر ساعة ما قلنا اسبانيا وايه والبرتغال؟ طيب الراجل ده بقى مستكشف ايه؟ برتغالي. انطلق في رحلته بتمويل من اسبانيا. يا دي اسبانيا، هي اسبانيا دي معاها ايه؟ ما اروح اخد منها فلوس، عمالها تديهم فلوس. طب قول لي الشخص اللي اداته فلوس قبل الراجل ده. اهو كريستوفر كولومبوس يا مستر، برافو. ايه الحلاوه دي؟ ايه الجمال ده؟ انت قلتها بمنتهى البساطه. يعني اسبانيا مولت الاثنين. يعني ايه مولت يا مستر؟ يعني ادتهم فلوس. مولت كريستوفر كولومبوس ومولت ايه؟ ماجلان، ادتهم فلوس. انطلق في رحلته بتمويل من اسبانيا، يعني ادته فلوس. اكتشافاته عبر المحيط الاطلنطي، الاطلنطي، ووصل الى مضيق اقصى جنوب امريكا الجنوبيه. يبقى هو عبر المحيط الاطلنطي، مشي في المحيط الاطلنطي، وصل الى مضيق تحت كده. هوريه لك على الخريطه عشان ايه؟ انا بحبك وعاوز اعرفك كل حاجه مستخبيه اعرفها لك. هعرفك الحته اللي انا بقول لك عليها، اللي بيقولوا عليها دي، اللي هي المضيق الضيق ده اللي اقصى جنوب امريكا الجنوبيه، وعرف بعد كده باسمه مضيق ماجلان. ايه ده؟ الراجل ده بقى له مضيق على اسمه. ايه الحلاوه ديت؟ يعني انا لو مشيت في حته جديده هيسموا مضيق مستر محمد سامي. ايوه، ما انا عندي مضيق برضه، ده انا عندي جبل مستر محمد سامي، وعندي عندي ابطال مستر محمد سامي. كفايه دي، اسم حلو قوي، ابطال مستر محمد سامي. هو عنده مضيق ماجلان. طيب من خلاله يا ابطال دخل المحيط الهادي. يبقى هو دخل المحيط الهادي عبر مضيق اللي هو تسميه بعد كده على اسمه مضيق ماجلان.
مستر نعم، انت قلت لنا تفهمنا كل حاجه على الخريطه، ورينا الكلام ده على الخريطه. عينيا، انت تأمره، يلا بينا. ادي خريطه العالم اهي قدامك، يلا اوريك الحكايه عامله ازاي. ماجلان خد السفن بتاعته، خد السفينه الكبيره بتاعته اهي، ماشي. بعد ما خد تمويل من اسبانيا، خد منها فلوس كتير، خد منها ماني، مشي في المحيط الايه؟ دوت يا ابطال، ده المحيط يا مستر الاطلنطي، تمام. وصل الى ايه بقى؟ وصل الى اقصى جنوب امريكا الجنوبيه، تحت اهو، دي امريكا الايه؟ الجنوبيه. طيب ايه اللي حصل؟ في فتحه هنا في تحت اهي، هو بقى عمل ايه؟ دخل عبر الفتحه دي اللي هي بعد كده اتسمت مضيق ماجلان على اسمه. هي كان اسمها مضيق اسفل امريكا الجنوبيه. المهم عدى الفتحه دي، لقى نفسه فين يا ابطال؟ لقى نفسه يا ابطال في المحيط الهادي الرايق. يبقى دلوقتي ماجلان اول حاجه عبر رحلته، بدأ رحلته من المحيط الاطلنطي، وصل لاقصى جنوب امريكا الجنوبيه اهو تحت اهو، عبر مضيق تحت. المضيق سمي فيما بعد على ايه؟ على اسمه يا مستر، سمي مضيق ايه؟ ماجلان يا مستر. من خلاله دخل على المحيط الايه؟ الهادي يا مستر، دخل على المحيط الايه؟ الهادي. طيب بالمناسبه هو اللي سماه الهادي. ايه ده يا مستر؟ بجد بجد ماجلان هو اللي سمى المحيط ده باسم المحيط الهادي؟ ايوه. طب ليه يا مستر؟ انا هموت واعرف. بص يا ابطال، هو لقى المحيط ده ميته هاديه. ميته ايه؟ هاديه، جايه من كلمه الهادي اهو. غير المحيط الاطلنطي كانت ميته ايه؟ مفعفعه، عامله امواج بقى وايه. فاول ما دخل المحيط الهادي لقى الميه بتاعته هاديه ورايقه وساكنه. هو قال بقى ايه؟ انا المحيط ده هادي هادي، فسماه المحيط الهادي. ايه ده يا مستر؟ اول مره نعرف المعلومه دي. يعني ماجلان هو اللي سمى الهادي بالاسم ده؟ لان امواجه بدت له هادئه هادئه، مقارنه بالمحيط الايه؟ الاطلنطي يا مستر. يبقى تاني ماجلان خرج برحلته من المحيط الاطلنطي، نزل لاقصى جنوب امريكا الجنوبيه، نزل هناك لقى مضيق، عبر المضيق. المضيق ده يا ابطال سمي فيما بعد باسم ايه؟ مضيق ماجلان يا مستر، اكتبوا لنا يا مستر ماجلان. سمي مضيق ايه؟ بعد كده سمي ماجلان. المهم دخل عبر من المضيق ده، دخل على المحيط الهادي. هو بقى شاف المحيط الهادي ميته رايقه كده وراسيه، سماه المحيط الهادي لان امواجه بدت له هادئه. لان امواجه بدت له ايه؟ هادئه اثناء الرحله، مقارنه بالمحيط الايه؟ الاطلنطي يا مستر. تعالى بقى نشوف الكلام ده. شفت رحله ماجلان عامله ازاي؟ وبعد كده يا ابطال نكمل الرحله. هيمشي كده وهيطلع من هنا. ايه ده يا مستر؟ انت هتجننا يا مستر؟ مش انا قلت لكم ان الارض ايه؟ كرويه، فهم هيلفوا الكره الارضيه. فدخل من هنا، مشي طلع من المحيط الهادي من هنا. تعرفين الارض ايه؟ كرويه. وصل لجزر اسمها جزر الفلبين. جزر ايه يا مستر؟ الفلبين. يا نهار احوس على الرحله دي يا مستر، ده رحله كبيره قوي. تلف حوالين الكره الارضيه من ورا. ايوه لف من ورا كده، لف كده من ورا، طلع من اليمه ديت. تعال نشوف الكلام ده يلا. بص يا ابطال، يبقى دلوقتي انطلق برحلته بتمويل اسبانيا، عبر المحيط الاطلنطي، عبر المحيط الايه؟ الاطلنطي، وصل الى مضيق اقصى جنوب امريكا الجنوبيه اللي هو سمي بعد كده مضيق ايه يا ابطال؟ ماجلان يا مستر. طيب ومن خلال المضيق ده دخل المحيط الهادي. يبقى اقول لك سؤال، هو دخل المحيط الهادي عبر مضيق نقط. هتكتب وانت قاعد كده وسرح شعرك وحاطط جل، هتكتب عبر مضيق ماجلان وانت قاعد كده راسي. اتفقنا يا ابطال؟ طيب بما تفسر بقى، اطلق ماجلان على المحيط الهادي هذا الاسم. ليه سماه المحيط الهادي؟ لان امواجه، الموجه بتاعته بدت له هادئه، ظهرت له هادئه. بدت يعني ظهرت، هادئه هادئه، ايوه، اثناء الرحله، مقارنه بالمحيط الاطلنطي. امواجه ايه؟ بدت له هادئه، بدت له ايه؟ هادئه اثناء الرحله، مقارنه بالمحيط الايه؟ الاطلنطي اللي امواجه ايه؟ مفعفعه عاليه قوي. طيب بعد كده واصل ماجلان رحلته عبر المحيط الهادي، واحنا دلوقتي سايبينه في المحيط الايه؟ الهادي يا مستر، حتى وصل الى جزر الفلبين. فاكر لما قلت لك لف اليمه الثانيه؟ جزر الفلبين دي في قاره اسيا. خلاص
ثم توفي. اللحظة دي ثم توفي. الله يرحمه، الله يرحمك عم ماجلان يا رب، او يبشبش الطوبة اللي تحت راسك يا رب. كنت راجل حلو او مستكشف حلو ان انت تعمل ده كله. ماضيك اتسمى على اسمك وانت سميت المحيط الهادي. ايه الحلاوة ديت؟ الله يرحمك عم ماجلان يا رب، الله يرحمك يابا ويبشبش بالطوبة اللي تحت راسك. طيب ادي ماجلان اهو. يبقى ماجلان وصل ماجلان رحلته عبر المحيط الهادي وحتى وصل الى جزر فلبين ثم توفي. تعب وتوفى بقى. طيب بعد كده الرجاله بتوعه، الرجاله الشباب بتوعه، رفاقه، اصدقائه، اكمل رفاق ماجلان الرحله. رفاق ماجلان قالوا احنا هنكمل، احنا كده هنعمل ايه؟ هو سابنا، هو مات وسابنا عند جزر فلبين. طيب وعادوا الى اسبانيا، رجعوا الى اسبانيا كده خلاص، رجعوا لاسبانيا. مش الرحله بدات من اسبانيا اللي مولتهم الفلوس، اللي ادتهم الفلوس؟ رجعوا لاسبانيا 1522 محققين اول رحله بحريه حول العالم. دي تعتبر اول رحله بحريه تلف العالم. تخيل، خرجوا من اسبانيا، راحوا على المحيط الاطلنطي، نزلوا تحت عند مضيق ماجلان بقى اللي هو سمي ماجلان. بعد كده دخلوا على المحيط الهادي ويمشوا بقى، قعدوا يمشوا لغايه ما وصلوا جزر الفلبين اليمه الثانيه، دخلوا اسيا. والمهم راحوا على ايه؟ راحوا على اسبانيا بقى تاني. ايه اللفه دي يا مستر؟ ايه اللفه دي؟ تلفوا ايه؟ يبقى هم دلوقتي اكمل رفاق ماجلان الرحله وعادوا الى اسبانيا 1522. تاريخ مش حفظ التاريخ ده. محققين اول رحله بحريه حول العالم. هم كده دي اول رحله بحريه حول العالم والتي كانت لها اهميه كبرى. تعالى بقى نشوف اهميتها يا ابطال. الرحله دي مهمه في ايه؟ يلا بينا. بيقول لك اهميه اول رحله بحريه حول العالم التي حققها رفاق ماجلان. الرحله دي يا ابطال اثبتت حاجه علميه. اثبتت ايه؟ قدمت دليلا عمليا مش علميا كمان، ان الارض ايه؟ كرويه الارض. ان الارض كرويه. هي الارض لو ما كانتش كرويه ما كانش لفوا من هنا طلعوا من اليمه الثانيه. يبقى هم اثبتوا ان الارض ايه؟ كرويه. الرحله دي خلاص، رحله ماجلان دي اثبتت ان الارض كرويه. ان الارض ايه؟ كرويه. يبقى دلوقتي بما تفسر اهميه اول رحله بحريه حول العالم التي حققها رفاق ماجلان، اصدقاء ماجلان، لانها قدمت دليلا، ادتنا دليل عمليا على ايه؟ على كرويه الارض. ادتنا دليلا ايه؟ عمليا على كرويه الارض. ده بالنسبه ماجلان. نلخصه يا اصدقاء، يلا بينا يا ابطال. هنقول لكم اصدقاء زي اصدقاء ماجلان ولا ايه؟ انتوا ابطال حبايبي. يلا بينا. ماجلان دوت مستكشف ايه يا ابطال؟ مستكشف برتغالي. حلو قوي. طيب خد فلوس من مين؟ خد فلوس يا مستر من اسبانيا. طيب عبر المحيط الايه؟ الاطلنطي الاول، نزل الى مضيق فين؟ اسفل اقصى جنوب امريكا الجنوبيه، تحت خالص عند امريكا الجنوبيه. المضيق ده سمي فيما بعد ما مضيق ايه؟ ماجلان يا مستر. طيب بعد ما دخل مضيق ماجلان لقى نفسه بالمحيط الايه يا ابطال؟ المحيط الهادي. على فكره هو اللي سماه الهادي. ليه سماه الهادي؟ لان امواجه يا مستر ظهرت له هادئه اثناء الرحله مقارنه بالمحيط الايه؟ الاطلنطي. تمام. بعد كده واصل رحلته في المحيط الهادي لحد ما وصل لجزر الفلبين ومات في جزر الفلبين. خلاص ماجلان هناك مدفون هناك في جزر الفلبين. رفاقه اللي معاه، الناس اللي معاه قالوا احنا هنكمل، احنا خلاص، احنا قطعنا 3/4 الطريق، هنقف هنكمل. عادوا الى اسبانيا، رجعوا لاسبانيا محققين اول رحله بحريه حول العالم. طب ايه اهميه الرحله دي؟ قدمت دليلا عمليا. قدمت دليلا عمليا على ايه يا ابطال؟ على كرويه الارض. على ايه؟ على كرويه الارض. عشان كده اهميه اول رحله بحريه حول العالم التي حققها رفاق ماجلان قدمت دليلا عمليا على ايه يا ابطال؟ على كرويه الارض. طيب ده بالنسبه للامريكتين. تعال نخش على اكتشاف استراليا. طيب تعال بقى واحده واحده كده معانا.
تعود اولى الرحلات الاوروبيه الموثقه المكتوبه، اولى الرحلات الاوروبيه الموثقه المكتوبه الى قاره استراليا. الى قاره ايه يا ابطال؟ الى قاره استراليا. الى مين؟ في القرن السابع عشر الميلادي، الى البحاره الهولنديين. الى البحاره الهولنديين، الحته دي لازم تبقى عارفها. يبقى تاني، تعود اولى الرحلات الاوروبيه، اولى الرحلات الاوروبيه الموثقه الى قاره استراليا. كانت امتى؟ كانت في القرن السابع عشر الميلادي، في القرن ال17 الميلادي يا ابطال، على يد بحاره هولنديين، على يد بحاره هولنديين. يبقى تاني، تعود اولى المحاولات الموثقه المكتوبه، يعني حاجه موثوق منها، مكتوبه، يعني دليل ده دليل. طيب، تعود اولى الرحلات الموثقه لاكتشاف استراليا الى القرن الكام يا ابطال؟ القرن ال17 يا مستر. على يد مين بقى؟ احفظ الحته دي قوي، البحاره الهولنديين. ها، البحاره الهولنديين. عارفين دوله هولندا اللي في اوروبا؟ هم اللي بداوا. يبقى ايه؟ البحاره الايه؟ الهولنديين. وتوالت بعد ذلك رحلات المستكشفين الاوروبيين، وكان اهمها بعد كده في رحلات تانية بقى. رحله جيمس كوك. اسمه ايه يا مستر؟ جيمس كوك. ده مستكشف بريطاني جاي من بريطانيا. مستكشف ايه؟ بريطاني جاي من بريطانيا. طيب، اكتشافاته: وصل الى الساحل الشرقي لاستراليا. وصل للساحل الشرقي 1770. قلنا التواريخ دي لا مش حفظ. طيب، ويبقى وصل الى الساحل الشرقي لاستراليا. وصل الى ايه يا ابطال؟ الساحل الشرقي لاستراليا. بصوا بقى، رسم خرائط تفصيليه للساحل الشرقي لاستراليا. الشاطر اللي هوديه القناطر هو الساحل الشرقي لاستراليا. بيطل على المحيط الايه؟ ها، فكر فيها لمده ثانيه. ها، المحيط الهادي. برافو، الساحل الشرقي لاستراليا بيطل على المحيط الهادي. طيب، يبقى رسم خرائط تفصيليه للساحل الشرقي لاستراليا، واعلن تبعيته لبريطانيا. قال لي خلاص الجزئيه دي بتاعتنا، الارض دي تخصنا، الارض دي تخص بريطانيا. طيب، مما مهد لبدء الاستيطان الاوروبي في استراليا. مستر ايه الكلام ده؟ احنا مش فاهمين. دي كانت بدايه ان اوروبا يجي يعيشوا في استراليا. ايه ده؟ هم في ناس من اوروبا كتير عايشه في استراليا؟ ايوه، ما في ناس كتير من اوروبا عايشه في الامريكتين لما اكتشفوها برضه. ففي ناس مهدت الحكايه دي ان الاوروبيين يجي بقى ايه؟ يستوطنوا، يعيشوا، يسكنوا، يعني الاستيطان يعني هم يسكنوا في استراليا. فهمنا تاني يا مستر بالراحه بس، احنا تهنا منك، بالراحه بس. اسمه ايه الراجل المستكشف البريطاني ده؟ اسمه جيمس كوك. اسمه ايه؟ جيمس كوك. الراجل ده وصل الى الساحل الشرقي لاستراليا. وصل للساحل الشرقي لاستراليا. طيب، رسم خرائط تفصيليه للساحل الشرقي لاستراليا، واعلن تبعيته لمين؟ لدولته بريطانيا. ده مهد لايه؟ مهد لبدء الاستيطان الاوروبي في استراليا. يعني الاوروبيين هيجي يعيشوا في استراليا، الاستيطان ان هم يجي يسكنوا يعني. يبقى تاني هنجيبها بقى من الاول بقى. احنا خدنا الامريكتين، رايحين على استراليا. كانت اولى المحاولات الموثقه امتى؟ في القرن يا مستر ال17. طيب، على يد بحاره نقط. ها، هولنديين يا مستر. ها، بحاره مين يا مستر؟ هولنديين. طيب، رايحين بقى على واحد اسمه، توالت الكشوفات بعد كده، جيمس كوك. جيمس كوك جنسيته ايه؟ سوري جنسيته ايه؟ قول لي بس. بريطانيا يا مستر. ما هم برضه بريطانيه وابو بريطاني، ما خدتش يعني قوي. انا كنت هقول جنسيه امه، لا هو امه بريطانيه برضه. جيمس كوك ده يا ابطال، ها، وصل للساحل ايه؟ وصل للساحل الشرقي يا مستر. تمام. رسم خرائط مفصله. خرائط ايه؟ مفصله للساحل الشرقي لاستراليا، واعلن تبعيته لمين؟ لدولته، لبريطانيا. طيب، ما النتائج المترتبه على؟ سؤال كاسح فاسح ماسح، سؤال مهم. ايه اللي ترتب على ان هو رسم خرائط تفصيليه لاستراليا، للساحل الشرقي لاستراليا يا مستر؟ ده مهد لبدايه الاستيطان الاوروبي في استراليا. الاستيطان ان هم يسكنوا، يعيشوا، الاوروبيين يجوا من اوروبا يعيشوا في استراليا. ده بالنسبه لاكتشاف قاره استراليا. خدنا شخصيه اسمها جيمس كوك. اما الامريكتين دي احنا خدنا فيها 3 شخصيات. 3 شخصيات يا ابطال. فاكرين اول شخصيه كان اسمه ايه؟ كان اسمه كريستوفر كولومبوس. اسمه ايه يا ابطال؟ كريستوفر كولومبوس. تمام. وده كان ايطالي.
وخدنا تاني واحد اسمه امريجو فيسبوتشي. امريجو فيسبوتشي، وده برضه يا ابطال كان ايه؟ كان ايطاليا يا مستر برضه، اوعى تضحك علينا. طيب التالت كان ايه يا ابطال؟ ماجلان. كان ما اسمه ايه؟ ماجلان، وده كان ايه؟ كان برتغالي يا مستر. برافو عليكم يا ابطال، والله 100 100. بس قبل ما اكمل يا ابطال، طالب منكم طلب صغير. انزل دلوقتي اعمل اشتراك في القناه، فعل زر الجرس، واعمل اللايك، هيوصل لك كل جديد. وشير لك كده القناه لكل زمايلك وحبايبك علشان انزل لك كل حاجه في المنهج مع مستر محمد سامي حبيبك. يلا بينا خش على الجزء التاني. بص يا ابطال، دور العلماء المسلمين في الكشوف الجغرافيه للعالم الجديد. ايه ده مستر؟ هم العلماء المسلمين كان لهم دور؟ مش انت عمال تقول لنا الاوروبيين؟ اصبر، اتقل على اللي هقوله دلوقتي. بيقول لك استفاد الاوروبيون. اهو الاوروبيون هم اللي عملوا الكشوف الجغرافيه لامريكتين واستراليا والحتت دي كلها. بس هم استفادوا من ايه يا مستر؟ من العلماء والرحاله المسلمين. من ايه يا مستر؟ من العلماء والرحاله المسلمين، الناس المسلمين اللي كانوا بيسافروا هنا وهنا وعندهم كتب ومؤلفات، من خلال قيامهم بالكشوف الجغرافيه للعالم الجديد. اللي استفادوا الاوروبيين استفادوا من مين؟ من العلماء والرحاله المسلمين. يبقى تاني، استفاد الاوروبيون من العلماء والرحاله المسلمين خلال قيامهم بالكشوف الجغرافيه للعالم الجديد. يبقى الاوروبيين هم بيعملوا الكشوف الجغرافيه للعالم الجديد، جابوا كده الكتب بتاعه العلماء المسلمين واستفادوا منها. مستر ادينا ادله. انا مش هقتنع غير ما تديني ادله. ازاي استفادوا مننا؟ هو احنا كنا 100 100 كده؟ احنا كنا 100 100 زمان. العلماء المسلمين كانوا كده. بص كده معايا، اول دليل، اول حيث استفادوا منه مؤلفات الجغرافيين والرحاله المسلمين. ادي اول دليل يا مستر اهو، في الجغرافيا والفلك والملاحه البحريه. وهديك اسم كمان عشان تبقى ايه، اسمه احمد بن ماجد. يلا بينا اهو، هو ده الراجل ده كان 100 100، كان في الحاجات دي 100 100، اسمه احمد بن ماجد. يبقى تاني، استفادوا من مؤلفات الجغرافيين والرحاله المسلمين. استفادوا من مؤلفات مين؟ الجغرافيين والرحاله الايه؟ المسلمين في الجغرافيا، ايوه، والفلك والملاحه البحريه اللي هي حركه السفن والكلام ده، مثل احمد بن ماجد. مثل ايه احمد بن ماجد؟ احمد بن ماجد يا ابطال كان عنده حاجات جميله جدا. عندك معلومه هو عنه، دي معلومه ما بتجيش في الامتحان، بس بيقول لك الراجل ده حط قواعد دقيقه للملاحه، اعتمدت على النجوم والرياح والطيارات. ايه ده الراجل العسل ده؟ احمد بن ماجد ده مسلم يا مستر؟ امال اسمه احمد يا حبيبي، يبقى مسلم طبعا. والراجل ده الكتب بتاعته هم مسكوها ايه؟ فروها، قروها كلمه كلمه. قالوا ايه الراجل ده الراجل ده مخه ايه؟ يبقى دلوقتي استفادوا الاوروبيين من ايه؟ من مؤلفات الجغرافيين. انا هشاور على نفسي عشان انا بحب الجغرافيا برضه، عشان احنا بندي جغرافيا وتاريخ. من مؤلفات الجغرافيين والرحاله الايه؟ المسلمين. في ايه يا مستر؟ في الفلك، ايوه، وايه كمان؟ والجغرافيا والملاحه البحريه. زي مين يا مستر؟ احمد بن ماجد. طيب اتنين، تاني حاجه استفادوها مننا، تاكيد العلماء المسلمين على كرويه الارض. احنا اكدنا زمان ان الارض عباره عن ايه؟ كوره يا مستر. تاكيد العلماء المسلمين على كرويه الارض. ده الامر دوت مش عارفين شجع مين؟ كان شجع ساعتها كريستوفر كولومبوس. قال لك انا حاسس ومتاكد ان الارض كرويه عشان انا قريت كده كتب علماء مسلمين. قرا كتب بتاعت العلماء المسلمين قالوا ان الارض ايه؟ كرويه. فراح جاي خد بعضه وخد الرحله بتاعته واتجه ايه؟ غربا. كان عاوز يروح اسيا باسرع طريق. بيحسب ان هو كان لسه ما يعرفش ان في عالم جديد بقى، ولا امريكا الشماليه ولا الجنوبيه. يبقى الذي شجع كريستوفر كولومبوس التفكير في الوصول الى الهند، عاوز يوصل للهند اللي في اسيا بالاتجاه ايه يا ابطال؟ غربا. يبقى ده تاني دليل اللي اكدنا على كرويه الارض. احنا مفيش حد زينا، احنا اكدنا الكلام ده. الاوروبيين جابوا المؤلفات بتاعتنا واستفادوا منها. قالوا العلماء المسلمين دول ما بيكذبوش، قالوا كل حاجه صحيحه. طيب تالت حاجه عندنا، استفادوا من الخرائط وادوات الملاحه زي البوصله والاسطرلاب، استر يا رب، التي طورها العلماء المسلمون. يبقى هم استفادوا من الخرائط. كان عندنا شويه علماء، اديك اسم عالم كده جيب بالي دلوقتي.
عالم كان عامل حته خريطه للعالم، اسمه الادريسي. اسمه ايه يا مستر؟ الادريسي. دور عليه كده على النت واجمع عنه كام معلومه. اكتب لي في التعليقات انت وصلت للمعلومه ايه، اي معلومه عنه الادريسي ده. اكتب اسمه كده في الورقه اللي قدامك، يلا اكتب اسمه الادريسي. ولو انت جبت لي عنه معلومه لك عندي هديه. هات لي معلومات عن الراجل ده الادريسي وابعتها لي. الراجل ده حته عالم عامل زي احمد بن ماجد كده، بس برضو ده كان تقيل، اسمه الادريسي. افتكر الاسم ده كويس. يبقى دلوقتي نرجع تاني بقى، العلماء المسلمين فادوهم ولا مش فادوهم؟ فادوهم يا مستر، حيث استفادوا الاوروبيين من ايه؟ من مؤلفات، من مؤلفات الجغرافيين والرحالة المسلمين. استفادوا من ايه؟ اول واحدة الجغرافيين والرحالة المسلمين. في ايه يا مستر؟ في الجغرافيا والفلك والملاحة البحرية، مثل احمد بن ماجد. 2 تأكيد العلماء المسلمين على ايه يا ابطال؟ على كروية الارض. ده خلى كريستوفر كولومبوس يفكر ان هو ياخد بعضه ويروح للهند بالاتجاه نحو بالاتجاه غربا، الوصول للهند بالاتجاه غربا. 3 الخرائط وادوات الملاحه، زي ايه يا مستر؟ زي البوصله والاسترلاب التي طورها العلماء المسلمون. ادي كده السؤال ده تقيل يا مستر، السؤال تقيل قوي. بالراحه يا ابطال، بالراحه، هنذاكره بالراحه. انت دلوقتي افتح كتابك بالراحه كده معايا وكلمه كلمه. دلل استفاد الاوروبيون من العلماء المسلمين. ايه بقى استفادوا في ايه؟ استفادوا في 3 حاجات اهم في اثناء الكشوف الجغرافيه. اول حاجه مؤلفات الجغرافيين والرحاله المسلمين في الجغرافيا والفلك والملاحه البحريه، زي احمد بن ماجد. احفظ الاسم ده كويس. 2 تاكيد العلماء المسلمين على كرويه الارض، الامر اللي شجع كريستوفر كولومبوس الاولاني ده خالص على التفكير في الوصول الى الهند بالاتجاه غربا. 3 الخرائط وادوات الملاحه زي البوصله والاسترلاب اللي طورها العلماء المسلمين. تمام يا ابطال؟ خش على سؤال دلل على صحه العباره. كان الخرائط وادوات الملاحه اللي احنا طورناها زي البوصله، عارف البوصله بتاعت الاتجاهات، والاسترلاب اللي طورها العلماء المسلمين، دور مهم في الكشوف الجغرافيه للعالم الجديد. حيث اسهمت في ايه؟ في تحسين الملاحه البحريه. بقوا ماشيين في البحر وعارفين هيروحوا فين، الطريق ده هيوديهم فين والطريق ده هيوديهم فين، من خلال معاهم بوصله وحاجه زي استرلاب كده برضو بتساعدهم في تحديد الاتجاهات. طيب، تمكن الاوروبيون من عبور المحيطات والوصول الى الهند. لما اتاكدوا ان الارض كرويه، عرفوا قالوا احنا هنلف بقى المحيطات بقى، احنا خلاص هناخد اللفه ونقعد نلف براحتنا. 3 القيام بالكشوف الجغرافيه الكبرى التي شهدها العالم في العصر يا ابطال؟ الحديث. خلي بالك هتسال فيها، مش في العصور القديمه، في العصر الحديث. يبقى تاني دلل على صحه العباره. كان للخرائط وادوات الملاحه اللي طورها العلماء المسلمين دور مهم في الكشوف الجغرافيه، حيث اسهمت 1 تحسين الملاحه البحريه. تحسين الملاحه البحريه. 2 تمكن الاوروبيون من عبور المحيطات والوصول للهند يا مستر. 3 القيام بالكشوف الجغرافيه الكبرى اللي شهدها العالم في العصر يا ابطال؟ الحديث. الحديث يا مستر. يبقى احنا دلوقتي عاوزين نعمل ملخص للحته دي. ركز بقى معايا وصف النيه معايا وصلي بينا على النبي عليه الصلاه وافضل السلام يا ابطال. دلوقتي العلماء المسلمين استفادوا منهم الاوروبيين ولا لا؟ استفادوا يا مستر. يبقى الدليل ان الاوروبيين استفادوا من العلماء المسلمين والرحاله المسلمين. اول دليل يا مستر ان هم، ركز معايا، استفادوا من مؤلفات الجغرافيين والرحاله المسلمين. ادي اول واحد، الجغرافيين والرحاله المسلمين. زي ايه يا ابطال؟ في في الجغرافيا والفلك والملاحه البحريه. مثل مين يا ابطال؟ قول لي بقى اسم الشخص ده. احمد بن ماجد يا مستر، برافو. 2 تاكيد المسلمين على كرويه الارض. ده شجع الامر اللي شجع مين؟ كريستوفر كولومبوس على ان هو ياخد رحلته وعاوز يصل للهند بالاتجاه غربا. 3 احنا طورنا بقى الادوات والادوات الملاحه. زي ايه يا مستر؟ زي البوصله
البوصلة والاسترلاب اللي طورها العلماء المسلمون. كان الخرائط وادوات الملاحة اللي طورها العلماء المسلمين دور في الكشوف الجغرافية. دلل على ذلك حيث ساعدت على اسهمت في تحسين الملاحة البحرية، تحسين حركة السفن. 2 تمكن الاوروبيون من عبور المحيطات والعبور المحيطات عشان يصلوا بقى لقارات العالم الجديد والوصول للهند طبعا. 3 القيام بالكشوف الجغرافية التي شهدها العالم في العصر الحديث. طيب يلا بينا نكمل مع بعض نتائج الكشوف الجغرافية. شكلت رحلات المستكشفين الأوروبيين إلى العالم الجديد نقطة تحول في تاريخ البشرية، حيث ترتب عليها في نتائج سياسية ونتائج اقتصادية ونتائج علمية ونتائج اجتماعية. 4 نتائج: نتائج سياسية، وعندنا نتائج اقتصادية، ونتائج علمية، ونتائج اجتماعية. طيب نبدأ بالنتائج السياسية أبطال. كان للكشوف الجغرافية نتائج سياسية دلل على ذلك، حيث أدت إلى، فاكر لما قلنا تنافس الدول الأوروبية للسيطرة على الأراضي المكتشفة. تنافس، فاكر كانوا بيتنافسوا على بعض، أخدنا قد كده البرتغال وأسبانيا على مين يسيطر مين يتوسع. 2 تكوين المستعمرات في الأمريكتين، مين هيكون مستعمرات أكتر؟ أنا عندي مستعمرتين يبقى أنت ضعيفة. طب أنا عندي 5 مستعمرات، حلو. أنا عندي 7 مستعمرات، أنت 100. يبقى كل ما المستعمرات تزيد القوة معاها. مما تسبب في حروب عديدة، خاصة بين مين؟ انجلترا دخلت في الليلة، اسبانيا، فرنسا. ال3 دول من اقوى الدول في الوقت دوت. 3 انجلترا وفرنسا واسبانيا. يبقى تاني اول نتائج عندنا نتائج سياسية. دلل كان للكشوف الجغرافية نتائج سياسية. دلل كان للكشوف الجغرافية نتائج سياسية، حيث ادت الى تنافس الدول الأوروبية، بدأوا يتنافسوا للسيطرة على الأراضي المكتشفة. بدأوا عاوز مين اللي يسيطر، مين اللي يستحوذ. 2 تكوين المستعمرات في الأمريكتين، مين اللي هيكون عدد مستعمرات أكتر، مما تسبب في حروب عديدة بين 3 دول لازم تبقى عارفهم: إنجلترا وأسبانيا وفرنسا. مين يا أبطال؟ إنجلترا وأسبانيا وفرنسا، اوعى تنساهم. يبقى دلوقتي دي النتائج السياسية: تنافس الدول الأوروبية للسيطرة على الأراضي المكتشفة. تنافس الدول الأوروبية للسيطرة على الأراضي المكتشفة. تكوين المستعمرات في الأمريكتين. حدوث حروب بين الدول الأوروبية، بين إنجلترا وأسبانيا وفرنسا. دي النتائج السياسية. تعال نخش على النتائج الاقتصادية. بيقول لك بقى نتائج اقتصادية. كان للكشوف الجغرافية نتائج اقتصادية. دلل حيث تحول المحيط الأطلنطي، المحيط الأطلنطي اللي أوروبا جاية من خلاله، من حاجز مائي، كان حاجز مائي، إلى طريق رئيسي للتجارة العالمية. يبقى أول نتيجة اقتصادية تحول المحيط الأطلنطي، تحول المحيط الأطلنطي يا مستر من حاجز مائي، من حاجز مائي بين القارات دي الى طريق للتجارة الرئيسية. اصبح طريق رئيسي للتجارة الرئيسية. 2 تدفقت كميات كبيرة من الذهب. بقى في ذهب كتير قوي، ذهب وفضة. فاكرين؟ لو شاطر وهوديك القناطر، هم كانوا عاوزين الذهب والفضة ليه؟ انا لو قلتها طب انت 100 كانوا عاوزين ذهب وفضة ليه؟ والله العظيم برافو عليكم، لاستخدامها في سك النقود يا مستر. لا برافو عليكم، خدناها في اول صفحه، لاستخدامها في سك النقود. يبقى تدفقت كميات كبيره من الذهب والفضه لاوروبا، خاصه مين؟ اسبانيا وانجلترا. ايه ده؟ فرنسا مش موجوده معاهم؟ هتقول لهم هو انا في الفرح منسيه وفي الحزن مدعيه؟ ايه ده المثل الغريب ده يا مستر؟ يعني في الحروب تجيبوني احارب معاكم، وما ساعة الذهب والفضة تنسوني؟ بقى يحصل مني كده؟ دي فرنسا دي. فرنسا في الحروب موجودة، كانوا 3: انجلترا واسبانيا وفرنسا. ساعة الذهب بقى والفضة مش موجودة غير 2 منهم بس، اسبانيا وانجلترا. تمام. اصبحت الامريكتين مصدر العديد من المواد الخام زي القطن والسكر. الامريكتين بقى بدأوا يزرعوا بقى فيها قطن وقصب سكر عشان ياخدوا منها السكر.
الايه يا مستر؟ السكر. يبقى دلوقتي اصبحت الامريكتين مصدر العديد من المواد الخام زي القطن وايه والسكر، وسوقا اصبحت سوق لتصريف المنتجات الاوروبيه. اصبحت الامريكتين عباره عن سوق لتصريف المنتجات بتاعتهم، بداوا يبيعوا فيها المنتجات بتاعتهم، مما ادى لازدهار التجاره. لو قلت لك سؤال كده من بين السطور، سؤال كده من على طرف المعلقه، بما تفسر ازدهار التجاره الاوروبيه؟ ليه؟ الاجابه لان الامريكان اصبحت سوقا لتصريف المنتجات الاوروبيه. يبقى ما النتائج المترتبه على ان الامريكتين اصبحت سوقا لتصريف المنتجات الاوروبيه؟ ادى لازدهار التجاره يا مستر، ازدهار التجاره الاوروبيه يا مستر. يبقى تاني، نتائج اقتصاديه، كانت للكشوف الجغرافيه نتائج اقتصاديه، حيث تحول المحيط الاطلنطي، تحول المحيط الاطلنطي من ايه؟ من حاجز مائي الى طريق رئيسي للتجاره العالميه. يبقى اول نتيجه بقى سهله ايه؟ تحول المحيط الاطلنطي منين يا مستر؟ من حاجز مائي، عباره كان حاجز مائي، بقى ايه؟ السفن رايحه جايه عليه، بقى ايه؟ طريق رئيسي للتجاره العالميه. 2، تدفقت كميات كبيره من الذهب والفضه الى اوروبا، خاصه انجلترا وفرنسا. اصبحت الامريكتين حاجتين، مصدر العديد من المواد الخام زي ايه؟ زي القطن والسكر، وايه كمان؟ وسوقا لتصريف المنتجات الاوروبيه، مما ادى لازدهار التجاره. التجاره بقت مزدهره ومتقدمه قوي. ده بالنسبه للنتائج الاقتصاديه. يبقى تاني اخر مره وركز بقى معايا، كان للكشوف الجغرافيه نتائج اقتصاديه. اول نتيجه يا ابطال، تحول المحيط الاطلنطي، تحول من ايه؟ من حاجز مائي الى طريق رئيسي للتجاره العالميه. 2، تدفقت كميات كبيره من الذهب والفضه الى ايه؟ الى بعض دول اوروبا زي انجلترا وفرنسا. اصبحت الامريكتين مالهم؟ ديت فيها ايه بقى؟ مصدر العديد من المواد الخام زي القطن والسكر. بعد كده اصبحت سوقا لتصريف المنتجات الاوروبيه. ده ادى لايه يا ابطال؟ ازدهار التجاره الخارجيه او ازدهار التجاره. ده بالنسبه يا ابطال النتائج الاقتصاديه. خش على النتائج العلميه. نتائج علميه يا ابطال، ادت الكشوف الجغرافيه لحدوث تطورات علميه دلل على ذلك، حيث اسهمت يا ابطال في ايه بقى يا مستر؟ اول حاجه في تطور علم الجغرافيا. ايه ده؟ تطور علم الجغرافيا؟ حيث خاصه بعد تقديم ادله علميه او عمليه على كرويه الارض. بصوا بقى، الجغرافيا اتطورت تطورا ملحوظا، علم الجغرافيا تطور تطورا ملحوظا، دي حاجه جميله. طيب بعد ما تقدمت ادله عمليه على كرويه الارض، يبقى رقم 1 تطور علم الجغرافيا. العلم الجغرافي ايه؟ تطور تطورا ملحوظا بعد تقديم ادله عمليه على كرويه الارض. هنا هتدخلك بسؤال كاسح فاسح ماسح، مين بقى اللي ادينا دليل عملي على كرويه الارض؟ لا حاول تركز بقى. لو انت قلت طب انت بص استاذ ورئيس قسم ربنا، لو انت قلت السؤال جبت السؤال ده، مين اللي ادانا ادله عمليه على كرويه الارض؟ حاجه حصلت، حصلت في الامريكتين. واحد مستكشف، ومش هو كان مات، يلا بينا، هو كان مات في الفلبين. رفاق ماجلان، برافو، لما عادوا لاسبانيا ولفوا عملوا اول رحله بحريه حول العالم، والرحله دي من اهميتها انها ادتنا دليلا عمليا على كرويه الارض. يبقى 100. يبقى اول حاجه، اول تطور علم الجغرافيا تطورا ايه يا ابطال؟ ملحوظا بعد تقديم ادله عمليه على كرويه الارض. 2، رسم خرائط اكثر دقه، بقت في خريطه للعالم، كل مكان بيرسموا فيه خرائط اكثر دقه، دي حاجه كويسه. يبقى رسم خرائط اكثر دقه. 2، التعرف على انواع جديده من النباتات والحيوانات. لما راحوا الامريكتين والعالم الجديد ده، لقوا هناك نباتات جديده، اماكن جديده فيها نباتات وحيوانات جديده. التعرف على انواع جديده من النباتات والحيوانات. وعلى فكره ده افاد علماء الاحياء، عشان ده سؤال في التميز، لو رحت للتميز هتلاقيها الحته دي. ده افاد علماء الاحياء ان هم عرفوا انواع جديده من النباتات والحيوانات. طيب
توفير فرص توفير فرص للعلماء، مش عمل، فرص للعلماء على ايه يا مستر؟ على دراسة البيئات المختلفة وشعوب المناطق المكتشفة. العلماء بدأوا بقى يدرسوا بقى، يفصصوا بقى، يدرسوا البيئات الجديدة ديت، ويدرسوا الشعوب اللي هي لقوا الهنود الحمر ولقوا ناس غريبة، بدأوا يدرسوا الحضارات اللي هناك، الناس بتوع الحضارات القديمة، المايا والإنكا، كل ده. يبقى ده النتائج العلمية. أول نتيجة علمية: واحد، تطور علم الجغرافيا تطورا ملحوظا بعد تقديم أدلة عملية على كروية الأرض. اتنين، رسم خرائط أكثر دقة، رسم خرائط أكثر دقة. تلاتة، التعرف على أنواع جديدة من النباتات والحيوانات. توفير فرص للعلماء على دراسة ايه يا ابطال؟ البيئات المختلفة، وايه كمان؟ والتعرف على شعوب المناطق المكتشفة الجديدة. دي كده الأدلة العلمية. يبقى تاني، أدت الكشوف الجغرافية إلى حدوث تطورات علمية. هم 4، ركز معايا. واحد، رقم 1 اهو يا ابطال: تطور علم الجغرافيا تطورا ملحوظا خاصة بعد تقديم أدلة عملية على كروية الأرض. 2، رسم خرائط أكثر دقة. 3، التعرف على أنواع جديدة من النباتات والحيوانات. 4، توفير فرص للعلماء في دراسة البيئات المختلفة وشعوب المناطق المكتشفة. دي النتائج العلمية، نتائج علمية. تمام يا أبطال. خش على النتائج الاجتماعية بقى. ايوه نظبط كده، ماشي. النتائج الاجتماعية: كان للكشوف الجغرافية تأثيرات اجتماعية. طيب دلل: حيث صاحبت الكشوف الجغرافية هجرات كبيرة من أوروبا إلى العالم الجديد. ناس كتير من أوروبا خدت بعضها ولمت شنطها وقالوا هنروح نعيش في العالم الجديد، هنروح نعيش في الأمريكتين، في أمريكا الشمالية والجنوبية واستراليا برضو. يبقى دلوقتي صاحبت الكشوف الجغرافية هجرات كبيرة قوي من أوروبا إلى العالم الجديد، حيث نقل الأوروبيين بقى رايحين بقى معاهم ثقافتهم، أنماط حياتهم، واخدين بقى معاهم كل حاجتهم، الثقافة بتاعتهم، طريقة لبسهم، أكلهم، كل حاجة لموها معاهم، خدوا كل حاجة يودوها للعالم الجديد. إلى المناطق المكتشفة، ودوها للمناطق المكتشفة اللي هي العالم الجديد، وأسهموا في نشر مظاهر التطور فيها. انتوا عارفين الاوروبيين كانوا يعني متطورين طبعا، راحوا يطوروا بقى العالم الجديد. بدأوا يبنوا هناك، يعملوا حاجات كتير. الحاجات دي كويسه، الحكايه دي كويسه مش وحشه. يبقى دي حاجه كويسه من الاوروبيين، ان هم نقلوا مظاهر التطور اللي كانت في اوروبا، نقلوها الى الامريكتين. قالوا احنا خلاص هنعيش في الامريكتين، يبقى احنا نستفيد بقى، نطور فيها بقى، نبني، نعمل، نصلح كده. دي حاجه كويسه لغايه دلوقتي زي الفل ولا لا؟ لغايه دلوقتي الاوروبيين عدهم العيب وازح، يعني الاوروبيين حلوين لغايه اللحظه دي. بس بعد شويه ما تزعلش مني اللي هقول عليهم، هيعملوا حاجات انا مش هحبها ولا انت هتحبها. تعال نشوف هيعملوا ايه كمان شويه. يبقى دلوقتي كان الاوروبيين كان الكشوف الجغرافيه تاثيرات اجتماعيه، حيث صاحبت الكشوف الجغرافيه هجرات كبيره من الاوروبيين الى العالم الجديد. يبقى ناس من اوروبا راحت العالم الجديد، حيث نقل الاوروبيين ثقافتهم وانماط حياتهم الى الاراضي المكتشفه او الى المناطق المكتشفه، واسهموا في نشر مظاهر التطور فيها. طيب دي ايجابيه، انا شايفها حاجه ايجابيه، دي حاجه ايجابيه يا مستر، حلوه. تعالى بقى، ظهرت اثار سلبيه. الحلو ما بيكملش، الحلو ما بيكملش. تعالى نشوف. ظهرت اثار سلبيه على السكان الاصليين اللي هم سكان العالم الجديد، اللي هم كانوا موجودين يا مستر قبل ما الاوروبيين يجوا. السكان الاصليين في قارات العالم الجديد الذين تمت ابادتهم. يا لهوي، ايه ده؟ الاوروبيين كانوا بيدبحوا فيهم؟ يا ولاد ليه كده بس؟ الاوروبيين بدأوا يموتوا فيهم للاسف، اباده، يموتوهم. ايه كمان؟ الافارقه التي تم استغلالهم. ايه ده يا مستر؟ جبت منين الافارقه دول؟ هقول لك دلوقتي، هقول لك. الاوروبيين يعني شايفين نفسهم متكبرين شويه، قالوا احنا عندنا اراضي كتير صالحه للزراعه،
في العالم الجديد في امريكا الشماليه والجنوبيه. احنا اللي هنزرع، احنا مش هنزرع، احنا هنجيب ناس تزرع. هنجيب مين يا اوروبيين؟ هنجيب مين؟ هنروح نجيب الافارقه. الافارقه اللي هم العبيد اللي في افريقيا، معلش هم كانوا بيقولوا عليهم كده، طبعا هم على عينهم وعلى راسي طبعا. المهم قالوا هنجيب الافارقه ونشغلهم. طب الافارقه هيرضوا؟ هنضربهم وهنذلهم، هيشتغلوا غصب عن اللي جايبينهم. هم قالوا كده. يبقى دلوقتي الافارقه الذين تم استغلالهم في تجاره الرقيق، ودي هنتعرف عليها كمان شويه، تجاره الرقيق العبيد. يبقى دلوقتي نتائج اجتماعيه، كان للكشوف الجغرافيه تاثيرات اجتماعيه، في حاجات ايجابيه وحاجات سلبيه. الايجابيه يا مستر، صاحبت الكشوف الجغرافيه هجرات كبيره من اوروبا الى العالم الجديد. صاحبت الكشوف الجغرافيه هجرات كبيره من اوروبا للعالم الجديد. طيب حيث نقل الاوروبيون ثقافتهم وانماط حياتهم، لبسهم وحاجات زي كده واكلهم، الى المناطق المكتشفه، واسهموا في نشر مظاهر التطور فيها. دي الايجابيه. طب السلبيه بقى، الحاجه السلبيه ظهرت اثار سلبيه على السكان الاصليين اللي كانوا عايشين في العالم الجديد الذين تمت ابادتهم، ونعرف كمان شويه مين هم. الافارقه الذين تم استغلالهم في تجاره الرقيق، الذين تم استغلالهم يا ابطال في تجاره الرقيق. دي كده النتائج الاجتماعيه، في ايجابيه وفي سلبيه. الايجابيه ان شهدت في هجرات الاوروبيين، هجرات كبيره من الاوروبيين هجروا الى العالم الى العالم الجديد. طب نقلوا معاهم نقلوا ثقافتهم وانماط حياتهم، واسهموا في التطور، في بناء التطور هناك. الاثار السلبيه يا عيني ظهرت على اتنين، على السكان الاصليين بتوع العالم الجديد اللي تمت ابادتهم ذبحهم وعلى الافارقه اللي اشتغلوا في تجاره الرقيق. طيب تعال نكمل مع بعض، يلا بينا. تاثير الكشوف الجغرافيه. تاثير الكشوف الجغرافيه على السكان الاصليين. تعال نشوف السكان الاصليين الاول في قارات العالم الجديد. بصوا بقى، عندما وصل الاوروبيون الى الامريكتين واستراليا، تعرض السكان الاصليين لاثار سلبيه. اثار سلبيه عديده. عندك 5. تعالى بقى شوف انت هتلقط كام واحده. هشوفك هتلقط كام واحده. على الاقل القط لي 2 3. اتفقنا يا ابطال؟ على الاقل 2 3، مش عاوز اكتر من كده دلوقتي. اول واحده الاباده. هوبا، الاباده يموتوا الاباده مثلما فعل الاوروبيون في الهنود الحمر. ايه ده يا مستر؟ مين الهنود الحمر دول؟ دولت السكان الاصليين. يبقى دلوقتي لما اقول لك مين السكان الاصليين للامريكتين هتقول لي الهنود الحمر. طب الاوروبيين عملوا معاهم عملوا لهم اباده، بداوا يموتوا فيهم. فيهم في امريكا الشماليه تحديدا كان في امريكا الشماليه الهنود الحمر دول. يبقى اول واحده الاباده مثلما فعل الاوروبيون في مين؟ في الهنود الحمر في الامريكا الشماليه. يبقى اول ده اثر، حلوه دي، الاباده مثلما فعل الاوروبيون في الهنود الحمر اللي في امريكا الشماليه. دي اول واحده. تمام يا ابطال؟ عرفنا اول حاجه سلبيه الاباده. ايوه، مثلما فعل مين؟ الاوروبيون يا مستر. في مين يا مستر؟ في الهنود الحمر اللي في امريكا الشماليه. 2 وفاه اعداد كبيره منهم، من الهنود الحمر كده ومن السكان الاصليين، نتيجه انتشار امراض واوبئه وافده جاءت مع الاوروبيين كالجدري والانفلونزا. انفلونزا يا لهوي، الاوروبيين كانوا جايبين معاهم المرض. ايوه، الهنود الحمر او السكان الاصليين دول كانوا قاعدين 100 وجالهم جالهم المرض غدا عندهم. مين اللي جاب لهم المرض؟ الاوروبيين يا مستر. الاوروبيين جايبين معاهم مرض اسمه الجدري بيموت، والانفلونزا خد مفاجاه كانت بتموت برضه. مستر الانفلونزا ما بتموتش، كان زمان بتموت، كانت زمان زي مثلا الكورونا كده. ما الكورونا دي برضه انفلونزا وحاجات زي كده، موتت، كانت في بدايتها كانت بتموت. المهم وفاه اعداد كبيره وفاه اعداد كبيره منهم
نتيجة انتشار أمراض وأوبئة وافدة جاءت مع الأوروبيين كالجدري والإنفلونزا، ولم تكن لديهم مناعة طبيعية ضدها، ما كانش عندهم مناعة للأمراض ديت، فكانوا بيموتوا من شوية الإنفلونزا. بس الإنفلونزا كانت شديدة، مش زي اليومين دولت بتاخدوا علاج وإيه وتخفوا. يبقى دي تاني حاجة، وفاة أعداد كبيرة منهم نتيجة انتشار الأمراض وافدة وأوبئة وافدة جاءت مع مين؟ مع الأوروبيين. زي إيه يا مستر؟ زي الجدري والإنفلونزا، وما كانش عندهم مناعة طبيعية ضدها. رقم 3، احتلال أراضيهم وتهجيرهم منهم. احتلال أراضيهم؟ الأوروبيين جم يروحوا يشوفوا الهنود قاعدين، قوم يلا أنت هو يلا احنا هناخد الأرض ديت. ليه يا سعادة البيت؟ ده الأرض دي بتاعتنا واحنا غلابة وعايشين. قوم يلا يا قوم يا حسنة تخك. مش عايز تقوم؟ أنا هعد لغاية 10، لو ما قمتش هموتك. 1 10. إيه ده يا مستر؟ ما هو مش عارف حاجة. أنا قلت واحد، هعد من 1 ل10. 1 10 خلصت. هو من الهنود مش عارفين حاجة فكان يموتوا. يبقى تاني حاجة اختلاط احتلال أراضيهم وتهجيرهم منها وتراجع حضارتهم. يا عيني حضارتهم اللي كانت موجودة زي حضارة المايا بقى، نقول المايا لأن الإنكا في أمريكا الجنوبية. الحضارتين اتراجعوا خلاص نتيجة السيطرة الأوروبية، لأن الأوروبيين اعتبروا إن هذه الحضارات أدنى منهم. مش بقول لكم الأوروبيين دول متكبرين باصين الناس من فوق. احنا أوروبا انتوا حضارات بسيطة. ايه المايا وايه الإنكا دي؟ ايه المايا والإنكا اللي انتوا فرحانين لي بيها دي؟ ده حضارات صغنطوطة أدنى منا خالص. دي تالت حاجة معانا. يبقى تاني أول حاجة سلبية تعرضت لها اللي هم السكان الأصليين في العالم الجديد الإبادة. الإبادة كما فعل الأوروبيين في الهنود الحمر اللي في أمريكا الشمالية. 2، وفاة أعداد كبيرة منهم نتيجة انتشار الأمراض والأوبئة الوافدة والقادمة مع الأوروبيين. زي إيه يا مستر؟ زي الجدري والإنفلونزا، وما كانش عندهم مناعة. احتلال أراضيهم وتهجيرهم منها وتراجع حضارتهم نتيجة السيطرة الأوروبية، وإن الأوروبيين اعتبروا إن هذه الحضارات أدنى منهم. رقم 4، تعرضهم للتمييز والاستغلال. الأوروبيين كانوا شايفين نفسهم فطبعا الهنود الحمر ولا السكان الأصليين ملكوش لازمة، انتوا ملكوش لازمة خالص، احنا أوروبا. فده اسمه تمييز. تعرضهم للتمييز والاستغلال، حيث استغلوا للعمل في ظروف عمل شاقة في المزارع والمناجم. كانوا الأوروبيين بيشغلوهم في المزارع والمناجم في ظروف صعبة قوي. طيب، تأثر ثقافتهم وعاداتهم المحلية بانتشار الثقافة الأوروبية في المناطق المستعمرة. أوروبا كانت بتنشر الثقافة بتاعتها بالقوة. زي إيه مثلا؟ زي اللغة بتاعتها كانت بتنشرها بالقوة. يبقى دلوقتي ركزي معايا يا أبطال، 5 حاجات سلبية. يبقى عندما وصل الأوروبيين الأمريكتين واستراليا تعرض السكان الأصليين لآثار سلبية عديدة. 5 سلبيات. شوف كده انت هتقول كام واحد؟ لقطت 2 3 حلوة قوي دلوقتي. أول حاجة الإبادة مثلما فعل الأوروبيون ضد الهنود الحمر في أمريكا الشمالية. أكيد أنت لقطت دي صح؟ أكيد لقطتها. أول حاجة سهلة، الإبادة كما فعل الأوروبيون في الهنود الحمر في أمريكا الشمالية. 2، وفاة أعداد كبيرة منهم بسبب انتشار الأمراض والأوبئة التي جاءت مع الأوروبيين. زي إيه يا مستر؟ زي الجدري والإنفلونزا، وكانت المناعة بتاعتهم ضعيفة. 3، احتلال أراضيهم وتهجيرهم منهم، بيهجرون بيمشوهم من الأراضي. وتراجع حضارتهم بسبب السيطرة الأوروبية، وإن الأوروبيين اعتبروا إن هذه الحضارات أدنى منهم، حضارات قليلة. تعرضهم للتمييز والاستغلال. ماشي؟ ممكن تقف لغاية هنا. رقم 4، تعرضهم للتمييز والاستغلال، كانوا بيشغلوهم في المناجم والمزارع. تأثر ثقافتهم بإيه؟ وعاداتهم المحلية بانتشار الثقافة الأوروبية في المناطق المستعمرة. ده بالنسبة لأبطال تأثير الكشوف الجغرافية على السكان الأصليين. طيب، تعالى بقى نشوف الكشوف الجغرافية وتجارة الرقيق. بص يا أبطال، في بداية الكشوف الجغرافية، في البداية خالص،
كان اهتمام البرتغال واسبانيا، فاكرهم في اول صفحه، منصبا على الحصول ايه؟ كانوا عاوزين ياخدوا السلع او المعادن الايه؟ النفيسه، زي ايه؟ زي الذهب والفضه، تمام، اللي عايز يستخدموها في سك الايه؟ في سك النقود. وايه كمان؟ وياخدوا السلع التجاريه. لو شاطر وهوديك القناطر، سلع تجاريه كانوا عاوزينها كزي ايه؟ لو شاطر قولها. انا هقولها يا مستر، هقولها. التوابل والحرير، برافو، هي دي السلع، زي التوابل والحرير. لا لا لا، 100 100. طيب يبقى بدايه الكشوف الجغرافيه، كان اهتمام البرتغال واسبانيا منصبا على الحصول على الذهب والفضه والسلع التجاريه. بعد اكتشاف الامريكتين بقى، ما خلاص تم الاكتشاف، اصبح الرقيق الافريقي. نرفع بس كده فوق شويه عشان نوضح كل حاجه مكتوبه. بصوا بقى، بعد اكتشاف الامريكتين اصبح الرقيق الافريقي. ايه الرقيق الافريقي ده يا مستر؟ اللي هم العبيد. للاسف الرقيق يعني العبيد. الافريقي هو السلعه الاهم. ليه بقى؟ للعمل في المزارع والمناجم بالمستعمرات الاوروبيه بالامريكتين، ولذلك نقلت اعداد كبيره من الافارقه للعمل قسرا يعني ايه يا مستر؟ اجبارا في هذه المستعمرات. افهمك بقى كلمه كلمه. الاوروبيين لقوا ان الهنود الحمر مش قادرين عليهم قوي، فبداوا يموتوا فيهم، مش عارفين يشغلوهم. شغلوا منهم ناس والناس تاني، بس المزارع كتير قوي والمناجم كتير قوي في القارات الجديده دي، فيجيبوا مين يشغلوهم بقى؟ قالوا احنا مش هنشتغل، احنا الاوروبيين، احنا اوروبا، مش هنشتغل، احنا هنجيب الافارقه. خدوا السفن بتاعتهم ويلا بقى جابوا الافارقه، راحوا الافارقه اصطادوهم، بمعنى اصطادوهم وحطوهم في قفاص. ايه ده مثلا؟ انت بتقول انت بتقول على حيوانات، هما كانوا بيعتبروهم زي الحيوانات للاسف. ايه الاوروبيين ولاد وحشين دول؟ ايه القرف ده؟ بيحطوهم في القفاص زي الحيوانات ويفتحوا. هتشتغلوا ولا نموتكم زي موتنا الهنود الحمر؟ الافارقه غلابه، انت عارف ان الافارقه ايه؟ غلابه. بدات الافارقه تشتغل في المناجم والمزارع. طب بالراحه ولا قسرا؟ يعني قسرا يا مستر؟ قصر مش قصر، قسرا يعني اجبارا. يبقى دلوقتي اصبح الرقيق الافريقي هو السلعه الاهم. قول لي بقى، في بدايه الكشوف الجغرافيه كان اهتمام اسبانيا والبرتغال منصبا على ايه؟ منصبا على الحصول على الذهب والفضه والسلع التجاريه. طيب اصبح الرقيق الافريقي بعد اكتشاف الامريكتين هو السلعه الاهم. ليه؟ لان للعمل في المزارع والمناجم بالمستعمرات الاوروبيه اللي موجوده فين؟ اللي موجوده في الامريكتين. اوروبا عامله مستعمرات في الامريكتين، فعاوزين حد يشغلوهم، لذلك نقلت اعداد كبيره من الافارقه للعمل قسرا يعني اجباريا باجبار في هذه المستعمرات. يبقى عرفنا السلعه اللي في الاول كان اهتمام البرتغال واسبانيا في بدايه الكشوف الجغرافيه منصبا على ايه؟ منصبا على الذهب والفضه والسلع التجاريه. بعد اكتشاف الامريكتين اصبحت السلعه الاهم مش الذهب والفضه، اللي هم يجيبوا ناس عشان يشغلوهم في المستعمرات. اصبح الرقيق الافريقي هو السلعه الاهم للعمل في المزارع والمناجم بالمستعمرات الاوروبيه بالامريكتين، ولذلك نقلت اعداد كبيره من الافارقه للعمل قسرا يعني اجبارا في هذه المستعمرات. تمام. اوروبا بقى استغلت حته حلوه قوي، استغلت ان الافارقه كان بينهم صراعات كده وحروب كده جوه افريقيا. بصوا كده، استغلت القوى الاوروبيه الصراعات والانقسامات الداخليه في المجتمعات الافريقيه، ومنعت قيام وحدات سياسيه قويه، منعت ان الافارقه يبقى اقوياء، يبقى متحدين. طيب لضمان ايه بقى؟ لضمان استمرار استغلال البشر والاستفاده من العماله الرخيصه في المستعمرات. يبقى اوروبا من مصلحتها ان الافارقه يبقوا اقوياء؟ استحاله. عاوز الافارقه يبقى ضعاف عشان تفضل مشغلاهم، ودي عماله ايه؟ غاليه ولا رخيصه؟ ده تقريبا ببلاش، مش هياخدوا حاجه، هياخدوا حاجه بسيطه ممكن ياكلوها، بس حاجه كده بسيطه ياكلوها، مش هياخدوا فلوس ولا ياخدوا ولا طماعين ولا حاجه. الافارقه غلابه. يبقى الاوروبيين
استفادت من ايه؟ استفادت من الانقسامات والصراعات الداخليه اللي جوه افريقيا، ان الافارقه كان بينهم بعض مشاكل، ومنعت قيام وحدات سياسيه قويه. قالت لا، انا مش عاوز الافارقه تفكر في انهم يعملوا وحدات مع بعض، لانهم لو عملوا كده ممكن يبقى اقوياء وانا ما اعرفش اخدهم تاني يشغلهم. لضمان استمرار استغلال البشر، لضمان استمرار استغلال البشر والاستفاده من العماله الرخيصه في المستعمرات. عشان كده كانت مستفيده قوي من الحكايه ديت. بيقول لك تذكر تجاره الرقيق، تجاره الرقيق نجيبها كده بالراحه، عمليه بيع وشراء البشر كعبيد. كنت واخدها انت قبل كده، عمليه بيع وشراء البشر كعبيد لاستغلالهم في العمل الاجباري وحرمانهم من حريتهم وحقوقهم. دي كده اسمها تجاره الرقيق. الرقيق يا مستر يعني العبيد، الرقيق يعني العبيد. عمليه بيع وشراء البشر كعبيد، واستغلالهم في العمل الاجباري وحرمانهم من حريتهم وحقوقهم. دي اسمها تجاره الرقيق. بيقول لك تذكرها، انت كنت واخدها قبل كده، اوعى تنسى، اعرفها برضو. يبقى تجاره الرقيق هي عمليه استغلال البشر كعبيد، عمليه بيع وشراء البشر كعبيد واستغلالهم في العمل الاجباري وحرمانهم من حريتهم وحقوقهم. يبقى تجاره الرقيق هي عمليه بيع وشراء البشر كعبيد واستغلالهم في العمل الاجباري وحرمانهم من حريتهم وحقوقهم. تمام. كانت تجاره الرقيق عاملا استغلاليا قسريا، يعني اجباريا للافارقه. ليه؟ لانها تسبب في حدوث دمار اقتصادي واجتماعي للقاره الافريقيه. لانها بتسبب حدوث دمار اقتصادي واجتماعي للقاره الافريقيه. بتاخد الافارقه تشغلهم، خلاص افريقيا كده فضت الناس اللي عندها، كل الناس خدتها لاوروبا، كده افريقيا تبقى متقدمه خالص. كانت تسبب في حدوث دمار اقتصادي، ما عادش في دمار اقتصادي واجتماعي للقاره الافريقيه. يبقى كانت تجاره الرقيق عاملا استغلاليا قسريا للافارقه. تجاره الرقيق دي حاجه وحشه قوي، لانها تسبب في حدوث دمار، لانها تسبب في حدوث ايه؟ دمار اقتصادي واجتماعي للقاره الافريقيه. لانها تسبب في حدوث ايه يا ابطال؟ دمار اقتصادي واجتماعي للقاره الافريقيه. طيب بيقول لك اكد فهمك معايا، يلا بينا. كانت الكشوف الجغرافيه للعالم الجديد سلاحا ذو حدين. دلل. حيث حققت الكشوف الجغرافيه مكاسب كبيره للدول الاوروبيه، اكيد كسبوا كتير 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 منها، ولكنها تسببت في معاناه مين يا عيني؟ الشعوب الاخرى. زي مين؟ زي الشعوب الافريقيه اللي عانوا من تجاره ايه يا ابطال؟ اللي عانوا من تجاره الرقيق، العبيد. والسكان الاصليون زي الهنود الايه؟ الهنود الحمر اللي تعرضوا للاباده. يبقى ده تاني دلل. كانت الكشوف الجغرافيه للعالم الجديد سلاحا ذو حدين، حاجه ايجابيه وحاجه سلبيه. ايجابيه لمين؟ للاوروبيين. سلبيه للاثنين، للشعوب الافريقيه والسكان الاصليين. حيث حققت الكشوف الجغرافيه مكاسب كبيره للدول الاوروبيه. ادي كده الحاجه الكويسه لهم، لكنها تسببت في معاناه الكثير من الشعوب الاخرى زي الشعوب الافريقيه والسكان الاصليون للعالم الجديد. وبكده يا ابطال يبقى خلصنا درس الكشوف الجغرافيه لقارات العالم الجديد. ما تنساش لو عجبك الفيديو وشرح عجبك، انزل دلوقتي اعمل اشتراك في القناه، فعل زر الجرس، واعمل اللايك بتاعك الجميل، وشير القناه لكل اصحابك عشان يوصل لك كل جديد من مستر محمد سامي. واشوفكم كده في اقوى مراجعه على الوحده الاولى. انتظروني اقوى مراجعه مع مستر محمد سامي على الوحده الاولى.